شوف وين خليته عدم حميد جاي اشوف نفسي اني مرتين. وين نزل؟ بلشته. يلا نوقف نعطيه مجال خلينا نشوف. يا هلا ببلانه حبيبي. يا عمري فدوى لقلبك شيء. هلا حبيبي، شو اخبارك؟ والله الحمد لله، انت شو اخبارك؟ هسه شنو نلعب انا انت وحدنا؟ خلينا نشوف الوضع. صح يلا. اجا شيخ. هلا بلان. شيخنا ما تحترم ناسي وحزك، ما تحترم قبل تطلع من الجولة. احترمكم والله ما قصدت. راقي الشيخ، راقي منور. ما قصدت تخرج، هذا البرنامج اللي اخرجني والله. ندخل لا هو بنات بالغلط. ندخل بنات، لو ما تقبل بنات يلا okay. سيمور، هلا يا سيمور. هلا فيك، هلا بالشيخ، عليك يا سيمور حبيبي. نورت. اول مرة تاتيني يا سيمور. اي انا اول مرة طلعت وياك. صح. تشرفني. كيفك يا بلانه؟ بشرني عنك. والله مو بخير، اني مو بخير. ليش ليش؟ ما دام ما عندك عقال هذه فرصة ذا اليوم، ما ندخل في الموضوع. لا مو عقال حبي، انت ادري بكثير تقول عقالك مفتوح واقول لك انت هل تعلمون ان اليوم هو يوم الجمعة؟ يا عمري صح. اكثروا من الصلاة والسلام على رسول الله. سوي تاكل حساب. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. يا حميد ما النشر يا شلون راح ينشر؟ اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وشلون اسوي تاكل حساب يا حميد؟ انا وين اعرف اسوي تاكل؟ هذا حسابك حط ال user ماله. user؟ يلا حبيبي يلا صعد رابع وياك بلانه؟ راح الله بيك ورب العزة. وين حميد؟ انا ما اعرف اسوي tag حميد. شيخ فرحان نصعد رابع ولا؟ ممكن، لكن لا تصعد امراة، انتبه من النساء. تعديل شلون؟ يلا الله يسعدك. حميد اسوي تعديل شلون اسوي تعديل بالفيديو؟ صعد رابع من صعد؟ ما اعرف والله حميد، ما اعرف اسوي تعديل. البولي كله فوق فوق على اليمين على اليسار. اذكروا الله يذكركم. ما عندي. مرحبا والله ومسهلا. كيفكم؟ شيخ فرحان من وين حضرتك؟ من السعودية؟ اي نعم. على الراس، احلى ناس من الجنوب. من الجنوب، وانت منين؟ هلا هلا باهل الجنوب. انا من العراق، من بغداد، بس عايش بدبي الحبيبة. من بغداد الحبيبة، انا بس عايش بدبي الحبيبة. انا الحجاز، انا نجد، انا يمن. الله. انا الجنوب بها دمعي انا الجنوب بها دمعي واشجاني. الله. بالشام اهلي. سويت لك اول تعليق. سويت لك بالشام اهلي وبغداد الهوى، وانا الله عليك بالرقمتين وبالفسطاط. شباب صعدوا ترند حتى الناس تعرف انا على الله. في ثرى مكة تاريخ ملحمة. الله. على رباها بنينا العالم الفاني. النيل ماي. دبرت عمي، دبرت. ومن عمان تذكرتي. الله. وفي الجزائر إيماني وتطواني. فأينما ذكر اسم الله في بلد عددت ذاك الحمى من صلب أوطاني. يا سلام يا سلام عليك. منو دخل هذا؟ الله عليك. الله. فرحان. هذا محمد الهليل. مرحبا. لا هليل منو هذا؟ هذه خليل حبي. منو دخل هذا؟ هاي شلون دخل هذا؟ لا ما العب وياني هذا خشمه كبير، ما العب وياه. لا ما العب. ليش ترى خشم صغير؟ لا ما افتهم من عنده كل شيء هذا. من وين هذا؟ يلا خشمي كبير ولا شعرك انه راهش. يلا هسه يلا انت تحسك تلعب راسك مربع. انا وياه وبنفوز عليكم ان شاء الله. توكلنا على الله. احتراما للشيخ بس. يا عمري ارجوكم رجع. اي والله اشكرك يا الهليل. الهليل ما حتى زيانك مو قانوني. الله يعزك يا الهليل يا بلانه. حبيبي نور حبيبي نور. الله يرفع قدرك. توكلنا على الله والله اللي يقضي الحاجات، ولا نرفع شعار الا بشرع الله. انت اول مرة اشوف شيخ مصلي ما عليك. ولا نخطي ولا نرضى الخطا. لكم حبايبنا من الرياض ولا نرضى الخطا بين من الحالات. ومن يخطي ولو هو من جهينة ما حسبناه. صادق. انا ابغي ان شاء الله شيروا الربع عشان نفوز على بلانه وسيمور. انت ادري وين اكو شيخ يقول كبسة؟ وين اكو شيخ يقول شيخ؟ ابغي احكمك يا بلانه والله يا اخوان بثلاثة احكام. اول مرة العب معاه. اما تقوم وتجلس 100 مرة شيخنا وايد، او تاتي بهذا اللي على راسك وتغسله في شيخنا. شيخنا يقول لي هم تحكم بلانه مرات انت من تلعب وياه؟ ايوه فزت عليه فزت عليه والله. انا افوز عليه اقول مرات انا متسلط يا سيمور. زين يعني ينفذ احكامك ولا ما يتهرب؟ محشوم يا ما شيخ. ينفذ لي احكامي والله سيمور، هالقد افوز عليه ما ينفذ احكام. والله. والله ما ينفذ لي احكام هذا، بس كذا بس يقول زين تابع. انت وياه. تنفذ انا وياه احكامه؟ مثل الصقر، انا وياه مثل الصقر والقنفذ. إيه، شفتها؟ القنفذ اذا شاف الصقر ينبطح كذا على بطنه، وياتي الصقر يبقر بطنه. والله قوي. مباشره. تخيل القنفذ اذا راى الصقر لو بقي يمشي شيخنا. بهذا الشوك ما يقدر نور عليه شيخنا الصقر. حبيبنا، ما نور والله. فينقلب. شيروا شباب حتى الناس تعرف. ينقلب الله يحفظك. القنفذ، ينقلب القنفذ على ظهره ويطلع بطنه فوق بطن القنفذ. ناعم، فياتي الصقر ويبقره. شيخنا وايد تحكي انت، وين اكو واحد شيخ وايد يحكي يتكلم هذا شيء يتكلم شيخ هذا الصقر شباب القنفذ. هذا مثال عربي. يكتبوا لي شيخ فرحان، يكتبوا لي شيخنا روحه حلوه. اي والله ما روحه عليهم حلوه. زود، ما عليهم والله. زود، ما عليهم زود. والله العظيم، والله روحك حلوه. حلوه. لا يا حلوه، انت ذي تكبيسات لا حلوه ولا بلانا شيء. بلانا روحه مو حلوه مو؟ انا مقدر مشاعرهم هذه الجياشه. بلا انا طيب، لكن بس متغطرس لان عندهم متابعين كثير وعندهم ايه ما تغار شاء على الله. المتابعين والله العظيم تريد هذا. شوف حمي شفته هو ما حد ما ضربني عيني غيرك انت قبل شوي بلعت. هذا مو بحسابك الاساسي يا بلانا، صح؟ اي والله الاحتياطي قبل شوي بلعت. لا لا. هذا الاحتياطي صح؟ ورد ورد. احتياطي. شيخ فرحان شكرا فواز. بما ان اليوم جمعه عطنا المفيد. اهم شيء في يوم الجمعه كثره الصلاه والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم. وافضل صيغه للصلاه والسلام على رسول الله كما قال ذلك العلامه ابن القيم: اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ال ابراهيم انك حميد مجيد. هذه بارك اعظم الله صيغه. فيك. بارك الله فيك بارك الشيخ. الله فيك. فاكثروا من بارك الله الصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه عليه وسلم. الصلاه والسلام حبيبي. اذا اردت ان يفرج همك، يزال همك ويكشف كربك ويقضى دينك ويغفر ذنبك، فاكثر من الصلاه والسلام على رسول الله. صلى الله عليه وسلم. يا مرحبا. منور منور والله منورين. هلا هلا، ارحب وترحب المطر. شيخنا. حبايب. اقول له لمن هذا اللي تقول كله يوثق حسابك في دبي؟ اقول لمن المن؟ المن يقول؟ المن يعني قصد علي حسابك؟ انا اوثق حسابي، يعني قصدي انا خلي اوثق حسابي بعدين اوثق حسابي. بلانا ليش تمام موثق؟ بلانا انصرف الى شؤونك الخاصه يا بلانا. شو انصرف عشان يعني مثل ايش قصدك؟ ما افتهم. انصرف يا بلانه. ها شنو انصرف شيء؟ سيمور حبي لازم نحكم الشيخ، انا احكم الشيخ وانت احكم. الربع لا يفوز بلانا. يلا. انا لا اسوي لك يفوز. احكامي صار راح يكون على الشيخ، انا ما كنت تقول عيب وين ما عيب. المطالب؟ انا وين المشكله جاي الشجرة؟ العب وين تيك توك. بلانك هذا يلا. من العيار الثقيل. بلانه. شيخنا حبي. يعني راح تحكم الشيخ ته؟ اي شيء اكيد حبي لا لا ليش ما يصير داخل؟ شيخنا هذا شنو تحكم؟ اي ما يصير. نحكم عليه احكام عندي لازم. أنا ما شيخنا اليوم أعرف. احكامي صارت لها لازم وأهلها. اقول لك، شوف اقول لك هذاك اليوم نفذتك الحكم مالك، اليوم تنفذ لي الحكم. حكم الاول. اكيد اكيد، لكن يلعب دائما جولتين. شيء ما عليك معروف. انت تتدخل جولتين راسك مربع. لا لا، لا حبي انت جولتين والله ماكو جولتين. جولتين، انت راسك انت ماكو مثلث. جولتين. انت راسك مثلث. راسك مثلث. اوه ارحبي. جوله بلانة. واحده. جولتين جولتين. لا لا حبيبي جولتين، لا لا تعرف ناس راسك مطاليق. بلاوي ما يجعل راسك الاحرار مثل المماليك جولتين. الا معارف الرجال ببعضها. حبي اللهم صل شيخنا. وسلم على بلانة. رسول الله. اذكروا الله يذكركم. ترى في السحور زين ما شيخ- اذن الفجر. شيخ أذن أنا الفجر عندكم؟ راسي شنو راسي؟ شنو يعني مثلث مربع شنو؟ شو والله الله من الروس العظام هامات. الله يخليك حبيبي والله الشيخ حبيبي. سمعت والله شو انت قال. من الروس العظام حبيبي. اجي اسلك لك سيمور. سيمور شنو؟ اسلك لك هذا. صاحب الهامه. فدوى قلبك والله حبيبي الشيخ حبيبي. حبيبي شيخنا حكم اسد الاول. اسد راقي. سيمور اسد. لا لا ما العب حبي ما العب ما العب محمد ما العب ما العب ما العب لا لا ما العب انا اطلع اني ما العب بجوله واحده. انا ما راح اطلع لا لأن تعيط، راح ما اسد تعيطش. البث شويه واسد البث اني. موجود إيه، صح، موجود. صح. نظامنا معروف جولتين. لا لا حبي شيخنا لا لا ما العب انا جولتين لا لا ما العب حبي. بلانا. العب معي جولتين ولا لا يا الربع؟ اصبر يا بلال بلال. حبي شيخنا يا حكم بلال. الاول. حبي انا قلت سيمورا انا اسد، انت ما اقدر اقول لك اسد، اقول لبوه لبوه. لا لابو شنو قصدك يعني شنو لابو يعني النثيه مالها؟ حبي بما ان انت قلت لي لابو شيخنا حبي الحكم الاول اسمع. ازياء، الحكم الثاني عرض بلال. المجال سوينا، الحكم الثاني بس المجال ما تعيطش. لا لا ما بدي أضربك تعيطش. أضرب نفسك. لا لا انت تقول لي انا لابو ما يعني شنو تعيطش. قصدك؟ لا لا ما اعيط. احترم نفسك، ما تحترمني. ترى اللبوه ما هي بسيطه، ترى اللي تصطاد هي للصيد، هي اللي تمسك الصيد وتروح. غير قصد انت تقول يعني قصدك اني نت لا، يعني أصبر. ماتن اللبواني يعني. اذكر الله، اذكر، اهدي، ايش فيك؟ والله شاكر توافق يا عمر. بالنفس. يا اخي العب، لا لا ما العب، لا تدزني، لا تدزني، ما العب ما العب ما العب ما العب. اسمعوني، جولتين. بلانه اسمع. حبيبي شيخ حبيبي، انا تدرون شنو؟ لازم اطلع، اريد بس حتى اسد البث شويه واسد البث يا لان عمري يلا okay. زين عندي قاعده باكر، لازم اقعد الصبح. قلبك. الله فدوة يعزك يا سيمور، قلبكم، حفظك شرفنا الله. بيكم حبيبي الشيخ ومحمد، شرفنا شرف بيكم. بيكم. بلانا يا نورت يا بلانة، حبيبي. انا ابغي يا روحي. جوله نهائيه راس حبيبي براس انا يا اموت بلانة. عليك قلبي. يا عمري راس شرفنا. براس. يلا بس okay. مع السلامه. يا شيخ bye bye. أنا مع أستاذ. bye bye حبيبي. مع السلامه. الله يستر مع عليك. السلامه، bye bye. اصبر يا بلان، ابغيها راس براس بيني انت وبينك. يا عافيه، ذاك طلع ذاك. إي، شوف شيخنا، شوف لازم تنفذ لي حكم اقدر العب راس براس. قول جولة. اقسم بالله العظيم انفذ لك الحكم حتى اقدر انا احكم العب. الاحكام علي. والله انفذ لك باذن الله أحد يلا، ثلاث okay. احكام، لكن دور احكام معقوله، لكن اي معقوله، هو الوضع- لازم يعني انت لا تنفذ يجوز عليك. شوف اقول لك شيخنا، احكام معقوله، انا اعطيك احكام معقوله، لازم يكون احكام لازم تنفذ لي الحكم حتى يصير يعني مثل ايش تريد احكام انا ربعي. تنفذ لي؟ اول شيء حلو. اطلب من الله ثم منكم المتابعه يا الموجودين. ما ايش قلت لكم أتحبونا شباب، اسرع بالمتابعة. يسرعكم شباب. أيوة، شدوا ماكو حميد، بس نصعد ترند الله حتى الناس يسعدك. اللي ما متابعتني هذا شباب الأمر على الأول. الصفحه تعرفون هذا أتشرف صفحه بكم، جديده. الله يحييكم. يعني بنعمل الامر ذاك الأسبوع. الثاني فالاحكام ان شاء الله شنو تنفذ، صار ويا الصفحه؟ بس طيب طيب. لكن بلانه يا حبي. انت كذلك نفذ الحكم. انا افذ لك اي شيء تقول تنعتك تطلع ما اطلع لك. شيروا يا اخواني، بس 105 التشيير. شيروا يا اخواني، نبغي نحكم على بلانت، هذا بلانت لو فاز علينا بهذلنا، انتم ترضون تضعونا في هذه المواضع. حميد. شيروا، ما يجعل الاحرار مثل المماليك الا معارف الأول الرجال ستوار. ببعضها. انا ما اكلم اللي خلف الكواليس، هذا طبعي. والله. بلشت. ما شيخنا قبل يتخبى شويه شيخنا شوف حبي، قبل شويه انا فتحت على الصفحه الاولى الرسميه بلا عدوان، كل شيء ما حكيت. اكو بنيه كان طالع صدرها وما شنو جسمها كله طالع ما تبلع باند. شيخنا ممكن تعطيني هاي الوصفه شنو على تيك توك؟ ليش والله اشوف هذا- العالم يطلعون صدرهم وشغلاتهم ما يبلعون هذا ما هو باند. هذا ما هو اني اشوف ابلع باند، ممكن ازعل لك الحركه، شوف انا اقدر اشوف هذا قبل ما هو شوي. شغلي. والله تعرف انت هذا لازم مو تعرف شغلي هذا أنا. الشيء. لا لا هذا حبيبي مو شغلي. هذا شغلك لازم تعرفه اكثر. فدوى قلبك انا راح اسوي شغلات ليش ما ابلع باند؟ شو تقول قولوا شيخنا؟ صلى الله وسلم على طه الحبيب، خلوا الدنيا العجيبة تجيب اللي تجيب، ما تغارب شيء ما شباب، عاد في شباب فدوى الدنيا القلب. غريب، يلعن الله كل سلك من لي حميد، اجي يسلك بدلوا احد دين الرسول. يلا حيهم. قلت لك. جاي يسلك شيخنا شوي شوي باش شفتك قمت ربعي، تغني ربعي. ماشر عقبه أخلوكم ذب ولا لا؟ العقار وذب العشماغ عندي وراح اصير مطرب. 243 لا قدام يفوز العالم. علي بلانه. لو كنت من مازن لم تستر قبلي. شيخنا هلا. راح نسالك اسئله جريئه، تقدر؟ راح اعطيك اسئله، حلو؟ انت تعرف شويه بالطوبه بالرياضه لو ما تعرف؟ الحكم اذا حكمت علي اعطني اسئله جريئه، اما كذا تسالني اسئله جريئه كذا في الجو. حلو، okay حلو، يعني اسئله جريئه شباب، اسئلتكم شنو ما حتى هي نقدر مشكلة. نسال الشيخ؟ نحن لها اسئله وأهلها. حلوه. يلا شباب، اسئله كلش حلوه حتى يكون انا اسال الشيخ هالشيء شوف يقدر. يلا. بيض الله وجهكم يا اخواني، شيروا رجعكم تسلمون. ترى هذا الجوله عندي تسوى الشهر كله، هذه مهمه، هذا بيحكمني بلانه اي لازم يا حبي، شوف شو نقول لك. وضع غير الوضع. راح نسالها شوف اسئله جريئه يعني. هنا لا وين ما يصير شباب، ايش لا ما وين هذا شباب مطر، بس مو زين شباب، بعد كم يوم ان شاء الله لما يجوا لنا. بلانة. ها حبي. اسد لكن شفته؟ انثى لبوه. لا قصدك واحد يسالك والله اسد. عندك سؤال يسالني انا اجاوب احسن. يلا حميد، ها شنو حميد شلون انت؟ يلا حيهم، نبي نضحككم بس تنبسطون أنا ونذكر أمشي. والله ونضحك نستانس. انت امشي يا اخي، يعني شلون حميد ما افتهمت. اضحك. شباب اللي يلا. يسال حميد يلا حكم الاول حميد هسه قول لي حتى انا من هسه فايز، قول لي حميد. حميد هذا متخبي، حكم أنا الاول ما أتكلم squad. متخبي لانه حكم الثاني مطار. ما يتغطى حكم الا الثالث العورة. يقمز. لو شنو حميد فضحتنا؟ لا مو هيك حميد. لا حول ولا قوة إلا مو هيك اسئله حميد، قلنا اسئله جريئه. نعم نحن لها وأهلها، اذكروا الله يذكركم. هلا يا اتش الله يعزك. شيخنا ها يمكن راح يفوزني عنده جحفه، شيء شوف جحفه لا المطالع يشرب. كفو، كفو. شلون؟ دخل واحد من المطاليق يبيض الله وجهه. عمي شو تقول؟ كفون. فهمت. شنو حكم الشقشقه؟ كل خير عمي، ايش تساله؟ عمي انت ايش تساله؟ بصعبك على السؤال. ابو شيخ. هي ادري بس ما يسال، يقول لك لا لا، أسأل، شو اسال؟ لا أسأل. هذا السؤال جريء. كفو كفو يا المطاليق. شيخنا بدون لا المطاليق رحم يدخلون، شنو الله السؤال؟ يسعدكم. تفضحنا تريد؟ احنا مفضوحين دعوفنا. ولا تقول له حميد يقول شنو حكم لا هذا؟ انت ما هي شو فيها؟ السالفه مالك هذا، يعني انت صابونه، انت تعب السؤال. الله يعزكم، انتبهون. شيخنا حميد يقول شنو حكم تبغون الشقشقه؟ حمران عيون. قول له شنو حكم الشقشقه؟ حميد فاضحنا عمي، شعطي ويا حميد احسك لا شنو هذا؟ انا وين ما اجاوب يروح؟ حميد لان حميد متخبي، المتخبي ما يتخبى الا العوره. شباب فزنا، شباب شدوا. كفو، انتبهونا. مبين عنده جحفل. اللهم سلم سلم. عرفت قلت لك بعد راح اطلعها. okay حميد أسأل. اللهم سلم سلم. هلا يلا هلا. شيخنا حب حكم الاول ازياء. شلون حميد وقف. يلا شيخنا نقول لهم مرتين فزناك، يلا حنعطيك اسئله okay؟ عاطني اسئله يلا. حبي شيخنا اول سؤال. اسئله. كم شلون اقول لك؟ كم عمرك السؤال الأول عندك صرت لو ما شيخ؟ عندك؟ شلون حميد؟ عمري صرت خطيب او داعيه. خطيب، امام خطيب، اي داعيه اي. 19 سنه. شلون؟ 19 سنه. ليش انت ايش قد عمرك هسه ما ندري. انت تريدني اعطيك اجوبه صحيحه؟ حلو صدق. بس كن شيخنا انت بشبابك هم كان عندك سوالف مكسره، احكي لنا صدق. بدات اخطب الحمد لله عمري 19 سنه. متاكد؟ هل انت متاكد؟ يعني عسى احنا شباب، يعني عسى احنا شباب شباب هوايه شباب. انت والقطوه هذا اللي معك حميد. تمام. نعم. هسه عوف الحميد، عوف حميد، هسه احنا نحكي لك اسئله، هسه مو قلنا نسالك ثلاث اسئله، جاوبني على قد السؤال. شوف قول اقسم بالله العظيم اجاوبك على قد السؤال. انا okay؟ جاوبتك، قلت انت متى صرت شيخ؟ شيخنا أو متى أنت صرت لما خطيب؟ يعني صرت أنت سن وعمري المراهقة. 19 سنه. انت سن المراهقه هم كنت تحب يعني بنت او شيء؟ لا تقول لا وما لا. لا. والله كذب، والله العظيم انا لا. اقول لك كذب. انا عايش. غصب عني. اسمع، الواحد يرى الناس بعين طبعه. انا حلو. عايش في بيئه نظيفه، بيئه بدويه، يعني بيئه شنو؟ فيها عزه يعني مناطق وكرامه لا. وسلوم وعادات. الصحيح انا اكون صريح معك، تبغيني اكذب ولا تبغيني اعطيك الصدق؟ لا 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 ما اصدق والله شيخ. انا بعطيك الصدق والله ما مو أكذب. حرام يعني امام الله يعني شوي يعني okay عادي شكو بيه. قلت والله ما اكذب. okay يعني ما شفت وحده بنت يعني حلوه وقلت هاي ايش قد الله ايش قد حلوه، ما قلت هذا الشيء يعني؟ ما اذكر ما اني شفتها، حلفت. مو اقول ذاك يوم دخلت ويا بنيه قلت لي ابقى على اساس قلت كذب، اطلع ما العب ويا البنات انت منها يجي شوف. يا رجال انت ترى okay. الناس بعين طبعك وانت العشاء من لا، ظهرك كذب، انت كذب. تصل العشاء من ظهرك. شيخنا حميد كان بشبابه حتى الصخله يلحقها. okay هاي شلون؟ هاي شو؟ لا لا حميد يقول انا okay. شيخنا انت متزوج وش قد جال عندك؟ نسالك هالسؤال. اعداد كيف؟ ما شلون؟ سمعت زين. هل انت متزوج وكم لديك اطفالا؟ اقبل الجوله يا اخي، ايش تقبل الجوله؟ هسه خليني ما أسولف. ما اريد العب ويا غير جوله والله لازم. اقبل الجوله، تخواف، تخاف مني افوز والله عليك. ما اخاف، ليش اخاف؟ هسه نسألك خلاص أسئلة. اقبل واجاوبك، والله اجاوبك بالصدق. يلا okay يلا. متزوج. نعم. ثنتين. اثنين متزوج انا. انت تقول انت متزوج، اقول نعم متزوج. كم مرأة متزوجا انت؟ انت ثنتين. أنت. ثنتين okay نعم. ما عنده. هل خلاص لديك جاوب. اطفال؟ هل لديك اطفال؟ قلت لك. الحمد لله الحمد لله لدي اطفال. كم لديك عدد الاطفال؟ 10 والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الله يزيده. ادري الثنتين شلون قبلت هذيك المرة اللي تزوجت انت عليها، شلون قبلت تتزوج عليها انت؟ والله هذه يعني معروف اصلا، كل منطقه لهم اسلوبهم، لهم عاداتهم، لهم اعرافهم. شيخنا انت يعني مبين قوي شيخ، يعني شنو يعني انت قوي؟ ما عنده يعني قوي انت يعني هيك. ايش قد عمرك شيخ حبي هسه؟ ايش قد عمرك تقريبا؟ الان ايه؟ اكثر من 20 سنه. هسه اسالك سؤال كم اقول هالقد، لا اكثر من يعني شنو 20 ايجاد؟ لا مو هيك حبي، ايش قد عمرك يعني هسه؟ إيه 20 سنه اطفالك ايش قد يطلعون؟ يعني يمكن اطفالك جيل القروده، شايف الارنب لما شلونك يعني 20 سنه واطفالك ايش قد يطلعون اذا عندك 10 اطفال؟ لانك ما يعني تفهم، انا اقول اكثر من 20 سنه، يعني يمكن عمري حتى لو 40 اكثر من 20 سنه، حتى لو 50 اكثر من 20 سنه، لكن انت يعني فهمك ندري يعني نقول 25 حتى نعرف احترام المنغوليين. انت مبين انت تقول 10 بس ما صدق عندك 10 العاد، يلا 60 سنه يقولون 50 سنه. انا ما اكذب، متابعيني يتابعوني، لا لو كذبت عرفوا اني اكذب. لن تكذبوا ايها الشيخ. الكذب عيب، والله يبارك فيهم. مو ذاك المرة كذبت تقول ما العب، ما العب جولات، وقمت تلعب شوي شوي، قمت شوي شوي تسلك، قلت ما العب انا لا، تحديات، قمت انا تلعب تحديات. امتنع اذا ما ابغى العب على كيفي، يبغى العب على كيفي. لا مو كيفي حلفت أنا. انت حلفت هذا يرجع لي. ما نفذ احكام، أنت حاسد. تحلف الله ما نفذ، بس يجي والحسود العب قمت تنفذ أحكام. والحسود دعوفنا في خشمه. هذا وغره وغره كل شيء انت دعوفنا. ان شاء الله نفوز عليك ذا الحين وحاكمك ان شاء الله. يعني تروح الحسود في خشمه عود. 24 ساعة بالبيت. شلون صدق انت شلون يعني شيخنا؟ انت يا حميد عورة لانك ما تبين وجهك خاش. انا شباب قلت الدبل. شيخنا حبه، انا مجرد اسالك متطرق. انا قلت بلانه لبوه، انت حتى لبوه ما تصل لبوه. ها شنو حميد، احنا لبوه يعني شنو معناته؟ شفت شلون يحكي لنا؟ هو غوريلا، غوريلا. انا مو لبوه، انا اسد، راح اطلعوا شبك الاسد. لا لا شباب شنو الدبل، شباب كل واحد ورد امانه. شفت عين ما يحن خرب ليش ده. اسال اي سؤال انا اجاوبك صحيح، ما اكذب. راح نسالك والله سؤال. وجهك مدعمين، خلينا نفوز عليهم، تكفون لا يفوزون مثل المرة الاولى. الدبل يا عيال، الدبل امانه. ما يلا يجعل قلت له. الاحرار شيخنا تريد مثل تتزوج بعد؟ المماليك الا معارف الرجال ببعضها. تريد تتزوج بعد وحده؟ لا ما تتزوج، هسه مرتك موجودة ترى بالبيت. شباب الدبل. هذا شيء يخصني ما يخصك انت ولا يخص احد. ارحب يا بركة العاطفي. سالنا لك سؤال يعني شنو؟ يعني ضربتني بالقندره على حلقي عبالك. لا لا لا، بس اسالك اقول هذا ما تجاوبني على قد السؤال. زياد في دول قلبك. ارحب يا بركة العاطفي، ارحب وترحب المطر. والله تخاف من مرتك، والله انت خواف، الله شاهد مرتك موجودة وتخاف ايش ترجع من عندها. يعني انت اذا هسه تقول هتزوج غير، الله شاهد مرتك قبل تسد ال live تجيك من هذا، تعال انت شنو من جاي مالك العقال طبوبك جوا، الله شاهد. اللي يخاف من زوجته تهون، انت تخاف من مرتي يعني okay. كفو. مرت هذه حبيبتي في دول قلبتي، مرت فرحان شفتي يدي زوج على راسك، يعني شنو بين قوسين ان شاء الله طبوبي جوا تسدين ال live اذا انت زعلان. وش حاشر كان؟ وش حاشر كان؟ طفي القلوب اذا انت بنيه. يلا شفتي شو يقول؟ يقول اذا ما اخاف من مرتي، يعني شفتي شو يقول؟ يلا افتهمي بعد اذا انت بالبيت. وش حاشر كنت؟ لا حاشرني اذا انت موجودة بالبيت طفي القلوبات انت عليه، انت ورب العزة. يلا قلت لك، مو انت تقول لك هذا بتخاف من عدها. والله انا ظنيت انك لبوه، خلاص كذا بنسحب منك حتى لقب اللبوه تصبح. لا لا شذا غوريلا. تجي دبي بلان تجي دبي. شيخنا صدق راح اجي لدبي، تجي لدبي ان شاء الله. ابشر. انت كلها تسلكنا تجي ان شاء الله. لا لا نلتقي، ليش ما نلتقي؟ يا حميد يقول نلتقي. يا الله يا الله. okay شيخنا okay. يلا اذا حاجزين فندق 7 نجوم. 7 نجوم حاجزين، بس شيخنا من اقول لك احنا الله يحييكم، احنا شباب في قلبك مو عجايز، مو تقول اي شباب والله بالله. عجايز. لا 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 حميد والله العظيم بالله يمكن شباب شفتها والله. الله يحييك انت وحميد، بس احضروا معكم محرم. لا لا جحفل ايش طاب شباب جحفل يمكن عندهم هذولا شباب لا نخسر. ادري ما انتم بعجايز. قال واحد بعجايز، ادري ما انتم بعجايز. كفو يا الداعمين، الله يعزكم ويرفع قدركم. ارحب وترحب المطر. ابلع شيخنا حبيبي في دول قلبك، هاي المرة الثانية بلعناك. ما قصروا والله ما قصروا، بيض الله وجههم والله يعزهم. شيخنا اقول لك شيء، لا اني افتهمت من عندنا، لا اني افتهمت من عندك، ولا انت افتهمت من عندنا. جاوبتك الاجابات الصحيحة. صح، جواب بس كله غلط. نسامحك ونقول المرة مسامح كريم في دول قلبك. ما احب الح وياك يعني كل ساعة. شكرا في دول قلبك نحبك موت. اشكركم على طلالتكم هذه. حب كبير شيخنا والله العظيم نحبك موت، احنا تعرفنا احبك موت يعني من فانزاتك. شوف قول احبك لكن موت، ليش موت؟ احبك موت يعني احبك في الله، يعني احبك موت يعني احبك بعنف، يعني بعنف احبك. انت يا حميد، انت يا حميد اذا كنت رجال طلع وجهك اشوفك. شفت يعني شيء ما تحب. يا اخي ما قلت لك اطلع لك غير شيء، تعال دبي. يا العورة يا العورة. انت ما عندك الا هذا شو اسمها بلانه. حبيبي ما اشوفك الا بلانه. يلا هسه عادي عادي، مو هذا موجود خلف الكواليس، لازم كل كواليس ما دي كواليس. يلا شيخنا حبيبي الله يهديكم يا عمري نحبك موت، الله يشهد. اكثروا من الصلاة والسلام صلوا على النبي على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا. ترى الشياطين التي تفر اذا ذكر الله فدوى قلبك او ذكر الصلاة والسلام على رسول الله. يا عمري قبل ان تفر يا بلان انت حميد اسالكم سؤال واحد متابعينكم، اذا جاوبوا صح هاي يبقى وياي حتى شنو حتى يتابعونا. شو تقول متابعين؟ شنو ليش راح فصل؟ حميد نت فصل ولا نتي؟ يمكن حضر والله يمكن. لا. قول والله بلع، والله بلع. ايش قد ما قال لب ولا قبل بلع، والله بلع بلع، والله بلع الشيخ. والله مرته طفت علي، والله العظيم مرته طفت. عافية، والله العظيم مرته بالبث. عافية، والله العظيم مرته جتي بالبث، والله العظيم مرته جتي بالبث. ايش قلت والله لك؟ جبت علي. والله مريه هذه بنت مريه، الله ايش بلعتها. والله العظيم تدوى قلبك هيجي تكون لو شفت انا متزوج اثنين قام يفشفش، انا هيجي، انا عندي 10 انا هيجي، انا هيجي. جد من قلت له والله العظيم انا حميد، انا خير ترى دائما خير. البرنس تدوى قلبك شفته قبل بلع، قالت تعال تعال تولع قلبك. يا بنانة يا بنانة. تعال جاوب. ولا انت ماخذ راحتك؟ ماخذ راحتك. يا بنانة. طلعت قلة فيك الله حبي. لي ساعة ما رضي يفتح حقك عندي التيك توك، ليش؟ ابو بلعنا بانت هاي الثانية، الصفحة الثانية، شفت شلون بلع؟ حتى لا تقول بلانا يكذب، شفت حتى اقول لك. أنا بالصفحة الثانية ما رضي، معلق، كلهم يفتحوا عندي حتى الموقع الأزرق إلا حقك. ليش ما يفتح حبي؟ لان النت تاخر يمكن. حبي rest طفي الموبايل وشغله. يلا. يا عمري طفي الموبايل تقول حموصيه حموصيه. ما عندي حميص، مو صديقتي والله. هسه عمي جبت جا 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 والله دكتور. هسه نقول هذا شنو؟ ها. هلا بالله، هلا. بالله ساكت والله ما اعرف ايش صار. الان شنو صار؟ بس اللي عندكم ليش انهم يسوون حركات ويبلغوني؟ عيب يا اخي، انا اسولف معك، امزح معك. شنو صدق. صار؟ هل هذه اخلاق مسلمين واخلاق شنو أوادم؟ صار؟ لا والله ابكي، شنو صار حبي؟ شغله شكو؟ انت قلت لي كلام قوي وفيه سب، ما انا فهمت. سمعت وتجاوزته، وانا اقول لك كذا امزح عليكم، ليش هؤلاء يتدخلوا؟ مين ده دخل؟ مين انحضرت له؟ شنو صار؟ انحضرت؟ ايه. انحضرت، شفتها؟ كل شيء عيب عيب، والله والله عيب. حبي اذا اوقف راح اقول لك شيء تزعل من عندي. انحضرت، شلون تنحضر؟ يعني انحضر مالك كان دقيقة لو دقيقتين، هو لازم 10 دقائق اكثر شيء. شو بساعة سويت بث مرة الثانية؟ لا حبوب. لا حبي، مو لا، مال هذا مال إنذار. حضر. أنا لا أعلم. تسلك لي الحضر، لا، يكون لو اسبوع إنذار لو للانتهاكات. 3 ايام لو هذا. فدوى قلبك، لا انتهاك ولا شيء، فدوى قلبك وطي احسن لك. والله يلا العظيم قلت لك. ما اكذب، لو انا كان اصورك الشاشة اصورها، لكن انا اقول بس هل انت ترضى بفعل هذا اللي عندك ولا ما ترضى؟ بس علمني. ماذا انت، ماذا الذي فعلت؟ ما الذي، كل شيء ما فعلت حميد. ما فعلت شيء، امزح. مو هذا تيك توك ما تريد حبي. شيخنا راح اقول لك شيء، طريقه انا وياك يفيدنا. هذا التيك توك تحكي باسلوب حلو تتثقف، هذا ما يصير حبي. شيخ لا تزعل من عندي، لما تلبس لك هذا، تلبس لك شورت اللي هنايا، وتلبس لك تطلع هذا شغلاتك هاي توافق بيك. شو تقول لك؟ تقول لك ابقى ما احضرك، شو تسوي سوي الله. شيخنا حبي. وش تبغي بالشغلات انت؟ ايش تبغي بالشغلات؟ راح اقول لك مو ما تحضرك. شغلات. انت مو حضرت، مو بالعد ما انت تقول. نسال الله العافيه. والله بدون شقه، يعني جاي تيك توك عبارة تقول لك طلع مالك ما بنددك، بس لما تتكلم ابندك. انا من منه وغاد راح اسوي غير انا شغله. والله ما تكلمنا ولا شيء، وبعدين احنا إيه؟ يا بدي توك توك أقول لك. ننقل الحب، الحب والوئام ولا لا والله ما تعترمنا، بدول قلبك والله العظيم. طيب بس ابغي طلب علشان البلاغات اللي قبل قليل، اذا اردتوا الكفارة كل اللي عندك يتابعون. البرنس بدول قلبك. طالبكم. مو هذا الشيء. يا جيش بلانه. اوه سلك، يلا حبي شيخنا. جيش بدول قلبك. بلانه، اللبوة بلانه. حبيبي فدوى قلبك، الله الله يحفظك. يعزكم. مرتك موجودة، دير بالك هسه تبلعك والله، دير بالك يا يوفقكم. عمر. هذا الامر الاول، الامر الثاني. ما تروح هاي مسلك لنا حتى شنو متابعينا نفرين حتى يبقوا ويا حتى يجون. حموصيه. ما موجود الحين، ما عندي هنا صديق، قلت لك كلها راحت الاصدقاء، شكو الصديق راح، وين من راح العب اني حميد بالحالة؟ شفت شلون قار حميد؟ قلت لك اني. يلا. ودوقف ويا من العب غير ادري ما عندي اصدقاء انا، ايش بيك نفرين؟ هاي صفحة ثانية ما عاد ما ابي حميد، شفت ماني. قلبي يريد، لازم توصل لها. ماكو شباب اللي تريدونه، ماكو يمكن. مريم الملا انا ضفتها شباب، خي هي تضيفني، انا ضفتها صديقه، خلي هي توافق على الصداقة. بعد ما اعرف. يا الله والله ما حد ما إيه مريم إيه جتي يمكن. قلت له مريم هسه ضفتها بعد ما ادري. بتوافق؟ وافقي بعد؟ Hi. Hi حبيبتي. Hi. Hello, how are you? I'm good. Yes, very good. Where are you from? شو طالما I'm from New York. New York. Yes, of course. Yes, of course. Yes, good. Very good. Do you want to do a battle? Yes, what? Battle? Yes, barrel. What barrel? I don't understand. Guys, double tap. اه تدرون شو حميداك شفتها ما تتبند، ليش؟ مطلعه مالتها. حميد، can you speak? Why do you not live to not stop? Why? هاي شنو؟ حميد هاي يجي له دعم. شباب شدوا شباب والله العظيم. Angel, thank you. شباب شدوا، تقول لك هاي. Ask me the question again. Why do you TikTok no stop it for another؟ عشان نقول حميد طالع شلون؟ عبود، عبود ترجم لي شوي، يقول هاي مالش طالع بس مو بال Guys, can you we work as a team? He has a lot of smoke over there. A lot of ترانزيت، توقف، انا اترجم، وقف. He has One like minute, a one lot minute. of people over there. Oh, like 5,000. I need you guys to work as a team right now. Where are you from? I am from Iraqi. Okay, cool. Yes. Have you ever been to New York? Yes, I know. ماذا التيك توك لن تتبندين وأنا لن أفعل أي شيء. لا أتبند. تكتب قصة حياتك. وقف حميد. Sarah, وقف. thank ايش you. ايش يا بنانا، ايش اشتي؟ لا لا لا، وقفوا، لا. نص ابوي. This is a lot. What is going on? Plato, you can understand this? Sarah, thank you, beautiful. Thank you, say. Sarah. Jeremy. Guys, double Say, tap, say, tell me. Please. Tell me, tell me. هاي شلون حميد اسوي اسباني؟ لا، مو اسبانيا، English. Yes, English of what do you language? I'm English. I speak English. English, okay. حميد ما يصير اجنبي، شلون اسوي اجنبي؟ English. ما يصير. Yes, another language not. Just English. Okay, sorry, okay. شلون اسويها؟ I like his hair too. You have cool Yes. hair. TikTok not adopt me. I will not do anything. You understand? Why did TikTok not adopt me? I will not do anything. عادي تقول لك. Why did Why TikTok? did TikTok not adopt me? I will not do anything. Yes, okay كسب. Why TikTok يعني you, one minute, one, just one. Why TikTok they say TikTok no banned for me? Yes, no banned. Why? Yes. شفت عميد طالع عمي، شفتك ما not banned. Why I am no not up? I am ماكو banned. Why? You don't like my outfit? What minute? Why? Why? Why do you like this TikTok, like this, like this? What? Like this? No banned. والله قلت لك حميد. والله حميد. كابتن، you understand of not understand? يلا قلت لها بعد. كنت I just got out the shower. My hair is still wet. Yes. يلا فهمتي، ان شاء الله مبين فهمتي. شباب like، شباب شدوا على ال double يا These عمري. are shorts. عمري البرنس، يسعد دينك يا برنس. Shorts with a string. يا عمري شباب على ال double يا triple، والله triple. Oh my God, guys. يلا شنو نقول له challenge؟ زياد فتول قلبك. Challenge 1. شو المقص يقول حميد؟ اقرا، اقول له بالهم ترجم. حميد وقفوا الله خوش. انا اكتب له اقفزي. اقفزي شلون؟ لا، ما اقول اي شيء. رني. رنن كل خرا. شباب triple، شباب، يا عمري يسعد دينك زياد الحب. Oh, tell him that I got bananas. لك Tell him that this is my لك backup عاش. account. والله لك كفو، والله لك كفو يا عمري البرنس. So I شباب did ضيفوا get دعم. banana on my other شباب account. الكل يضيف البرنس، امانه ضيفوا، قولوا له تمام الله عليكم. Jump, jump. And it's jump. 94 degrees out here. احمد. So. يا عمري احمد، شلون حميد؟ Jump. مالك. الحكم الاول jump. Yeah. Smoked, but it's okay. حكم واحد jump، 5 5 jump, okay? يا عمري علاء العراقي. Yeah, this is my backup, Sunny. Yes. حكم، شو اقول له حكم؟ حميد شو يقول له حكم بالانجليزي؟ Chance. Chance. I'm losing terribly. Chance شنو حميد؟ Dance, dance. لا، dance, yes. حكم 1 dancing. You dance. You dance. Okay, no problem, no, I am dancing, okay. Okay, good. Question 1 to be charged. Press 2 to change language. Or press 3 to change language. Okay. Or press. Yes? He's giving me punishments. Yes, coming, شو اقوله؟ Challenge me. Press 1 Oh. dancing. So whoever wins and whoever loses. Press does 1 the dancing. Press 3 challenge. jumping. 5 jumping. Yes? Press 3 stand up. No. عظيم، قالت راح يشقشق علي، خله شريت. نقول والله شو قالت؟ شلون عم فهمت حميد؟ هاي لك ساعه ما يعني تعرف ما تلمح هاي قبل تشي. يعني شلون حميد فهمت انت هيك يعني؟ ما تلمح ابايا قبل تدري ايش تريد منها. نقول والله يعني شلون دخلت يعني لك ساعه جاي تفتهم ايش تقول انت مترجم. Okay، خلينا نشوف مريم، انا ضفتها مريم، هي توافق علي، اي ضافتني. هلا والله مريومه، شو اخبارك؟ انت وينك ترى؟ مريم والله بلعنا ban، تعرفين ما شاء الله تيك توك صايره محترمه الايام، تبلع اي واحد. سلامتك. والله الحمد، شو اخبارك؟ شو امورك؟ زينة. وين ما تبينين صايره فد مره حلوه. انا اليوم واي. ها شلون؟ اليوم مو حاطة ميك اب. يعني ما حاطه ميك اب هو؟ بس احنا نقول حلوه ترى خرا وجهك، بس احنا جاي نسلك لك نقول حلوه. اقول لا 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 لا، امزح امزح، لا حلوه حلوه. شو اخبارك؟ والله الحمد، شو اخبارك؟ ان شاء الله بعد كم يوم راح نجي لك، بعد حضري نفسك. دورون. يعني هيك تحبين احنا نجي؟ ايه. والله حميد هاي تحب واي. انا اقول لها تاخذنا للبحر. من هسه اقول انا احب البحر، ما احب بس اقعد بالبيت. Okay، بس انا ما احب البحر. بلا اقول صدق صدق. تخونك. قرش. وين تخوني؟ ويا من رحتي انت تخونين انت؟ ويا اي واحد جاي من شعره شي ما طبوا اخون بجوه. حد، انا ادخل مع الكل. والله خنتيني والله، انت ما تستاهلين واحد يحبك. Okay، نقول عادي لما نجيك عاد لما متابعين المتابعين، لا تقعدون تطلعون اشاعات. ما يعرفون يعني، يقول تخونك، شفتي خنتيني انت. لا والله. شباب، الحب مال بلانا جولتين ثلاثة وينتهي. قول والله يعني شلون حميد؟ لا لا. يعني ورا شعري الجولتين طول، ثلاثة بعد صح؟ ما مسؤول هو. يعني صدق يا في حميد، اي يعني صدق شباب شدوا. ايه، شو اخباركم؟ والله الحمد لله، انت على اساس جايبت لنا فد شنو حميد؟ لا لا، شلون جايبت لنا شغله صناعيه؟ لا لا. جايبت لنا يعني والله. شنو الهدايا اللي شنو الهدايا اللي حضرتينا؟ حضرتينا؟ صدق الهدايا اللي حضرتينا اياه. شنو بتجيبوا لي من العراق؟ والله اجيب لك شنو انا اجيب لك؟ نجيب لها ورود، ورد ورد. يا ورده. لا ما ابي ورد، لا لا، الورد هاي مش يموت. موطأ من ربع، اذا يبقى يموع يموع بعد ما ادري. موطأ من 1000 دينار، انا اكثر شيء هذا اجيبه اكثر شيء. شوف شو انا ما اجيب أحب لك الورد لأن هذا اجيب الورد لك يموت. بوضه بوضه اجيب لك. راح تذوب. ما يخالف، الذوب ما اذوب انا بعد من الناس، اذوب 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 لا اذوب. كنا جناح الثلاجة. اجي واشرب حبوب. والله. انا تجيب معك لي اجيب. بوضة؟ انت شو عليك؟ Okay. شو طيب، تريدين عاد هدية، اجيب لك؟ شو هدية، تريدين اجيب هدية. لك؟ شنو جهزت لي هديه؟ انت شو مجهزه؟ خلينا نشوف انت شو، انا احنا قلنا لك انت جيبي، احنا ما علينا، احنا جايين. واحنا جايين خطار. احنا جايين خطار، يعني انا اجيب لك من هنا، انا شفتهم بعد. انا اول ما اتاكد اشوفك مصور خلاص بالمطار انك جاي، على طول راح اروح اشتري. شو تشتري خلاص، لي اشتري والله الله وبعدين ما يعزك. انا تشتري. ادري بتروحين لهذا مال هذول اللي طالعين مالتهم هذول، راح تشتري لي. لا، لا. كم شي تشتري لي، انا ادري بيك. لا لا، اجيب لك شيء زين. شنو يليق مثل ايش تجيب لي؟ فيك. خلينا شوي نعرف يعني لمحي لي مثل ايش تقريبا. لا عطوره ما نحب، احنا جايبين شوفي، ويانا عطوره. العطور انا ما اريد، العطور عندي يعني بالبيت. ليش شغلات ما تبي شغلات. عطور؟ شيء غالي. مثل ايش؟ لمحينا يعني مثل ايش يعني اكو شغلات مثل ايش؟ يا اخي اجيب لك عطر زين، صح؟ لا لا، عطر. ما والله ما زين اريد العطر. يكون انا جاي يعني حبيبتي على العطر، انا جاي من هناك لهناك على مود العطور حبيبتي. إيه، العطر مالك خليه عطر خليه كل ما بجيبك. تبخه تتذكرني. لا لا حبيبتي، هذا مال خيانه، اي واحد ينطي عطر لاي وحده هاي مال خيانه، بعد تقوم تكرهها. طيب والله العظيم حميد. يصير فراق. والله فراق يصير العطر الفراق. طيب دقيقة، خليني افكر شنو اجيب، ما ادري. كل شيء فشي اريد. بلا انا قلها ثوب، قلها وايد جايبين ثوب ويانا. الثوب ما ملابس، ما ملابس عندي ثوب، ما ملابس، شو نقول شباب؟ Okay خلاص، شنو اجيب لك عيل؟ خلاص. ما خلاص. يقولون لي دشداشه ثوب. شفت مثل ايش؟ جيبي لي فد هديه مثل سياره، مثل جيبي لي يعني فد شغله براسه خير. لا انا سيارة خلي اجيب حق نفسي. انت ما عندك، okay، فد موبايل خوش كبسه، لا فد جيبينا فد موبايل iPhone 14 شغلات. Okay صح، رخيص ال iPhone. اي ايفون، انتم يمكم رخيصة بين ايفون 14 Pro Max، شوية ابو السيم ليش كارتين، انتم شوية عندكم شغلات. كم يبيعونه؟ شنو تقريبا؟ لا لا، انا اقولها بس شوفتها كافي، دخلت تجيك ايش ما نريد منها، بس خد تجي. اه، بس تجي صدق، احنا ما نريد، بس نشوفك. okay، نورون والله بعيوننا. والله كذبين، ايش قد ما اشوفك انت قبل راح تزين من شعري وتطوقيني جوا. تعال بلانا انت. بلانا. لا لا، امزح، ما امزح معك والله، لين تعرفين احنا نحبك. بس خليني بس نقعد. تجيني بالطبيعة راح تشوفيني بعد تحبيني اكثر. انت هسه جزء تشوفين هيك، بس بالطبيعة احلى. okay. والله العظيم تقوم بعد ما تروح، والله تزمين من شعري ما تروح. بالنص، ورب العزة لازمك بالشعط هناك اصلخك صلت. شو تصبر بالنص. العميد، والله اني والعقال مالي، شوف اقول لك من هسه اقول لك. والله. لما اجي انا والعقال مالي، مو ما تحترميني العقال مالي. okay. okay، من هسه اقول لك حبيبي. راح تلبس ثوب وكذي؟ اي، ثوب وعقال وترتيبات مال دبي، تعرفين كلها يعني دولة عربيه. okay. فشيء اكيد كلهم مثقفين لازم. تبي اجيب لك ثوب اماراتي؟ لا حبيبتي، ما اريد، جايب 20 ثوب عندك، ما اريد 100 ثوب عندي. طيب، شو اسمه، حقنا حق الاماراتي. لا لا، عندي حبيبتي، انا عاد ليش هم اجيب، اشتري من هناك اشتري. okay خلاص. مبين تيجي تشتري من ربع دينار وتسلكي لي. okay يلا. طيب دقيقة، خليني افكر. يا جماعة اعطوني هدايا، يعني قولوا لي اشياء. بل انا قلنا صدق ذاك وحوت بالبحر. ساعة عندي، ساعة ابل، اخاف تفكرين بالساعة، هاي ساعة ابل عندي. هاي ساعة ابل جابوا لي هدية، فما ادري ساعات مع ساعات. تكسرها بالعافية عشان اجيب لك واحدة جديدة. لا لا حبيبتي، ما اكسرها، شلون مال هدية اكو واحد يكسرها؟ عادي، نحن جتنا وايد هدايا وتكسرت. لا لا، شلون اكسره؟ احس الحين. كل تليفوناتي هدايا. ها صدق، انا شوفي، انا اقول لك تجيبي لي، راح اقول لك اياها بالقانون، انت يمكم يقولون ال Play 5، احب ال PlayStation 5. هذا كم؟ هذا سعره ما يقارب، والله رخيص، لا لا ما اريده، لا لا والله رخيص هذا، لا لا ما اريده بورقتين ثلاث ورق، لا لا، شنو ذاك مو عندي Play 4. okay، رولكس كم سعرها؟ اي عافية، اي يا الله يا الله، بس انا ما احب الساعات والله، مو هالقد ويا الساعات، بس نقول ليش ما تحب الساعات؟ ترى تقدر بعدين في المستقبل تبيعها. مو هديه، شلون ينباع؟ انت ثوله لو بخبره. انا تصعدنا. عادي، انا اقول لك بيعها تستفيد من فلوسها، صح؟ قول بس اخاف يطلع مو رولكس، بعدين يطلع عادي واعطيه. لا، راح اجيب لك رولكس اصلية، ما عليك. شلون نعرف اصلية؟ لازم يكون الورقة وياه. طيب، بجيب لك فاتورتها وكل شيء. اي عافية، هيك لازم اذا ابيعها حتى يقولون هذا من تقدر دبي. تبيعها بعدين وتقدر تسوي عليها مزاد. انا والله راح اجيب هاي، واحد يقول شي هاي كذب عليك، يقول لكم ليش ها. لا، بروح المحل اشتري، ليش اروح اشتري؟ ليش ما نايف يقول انا اجيب لها هديه من قوتشي. شنو يعني هو هديه من قوتشي؟ جوتشي، ما تعرف جوتشي؟ مو لا ما جوتشي، اعرف، جوتشي ملابس جوتشي. جوتشي. لا اريد من لا، عندك يقول أقول لك هم شيء. يثبتون. لا اريدك من عندك هديه، فدوى لقلبك، اريد بس شوفتك كافي، يلا. تسلم. بس اشوفها كافي، قلت لك ام القوة. بس حتى الدور هذاك. انا هديه، انا جبت هديه. لا. انا لا تجيب هديه. لي هديه. لا، شو اسوي؟ أنا شوفتك تكفي يا نعم. بلال. صحيح، انا ما اريد اشوف، بس اريد بوسه، قبلة، اريد قبلة، يعني قبلة من اين؟ انا يعني لما اجي ما يعني ما تصافحيني، شلون يعني؟ هم مثقفة انت لو مو مثقفة من هذول البنات؟ يعني هسه فرضا انا جيت يمك، يعني هسه نقول يعني من هناك راح اقول لك مريم، هسه انا جيت من هناك، يعني مشهد تمثيلي، مشهد تمثيلي، هسه انا جيت وانت جيتي، okay؟ قومي على حيلك، قومي فرضا. ما اقدر، ما اقدر، ما اقدر. ليش ما يعني نقول مثل ليش هسه انا من هناك جيت. وقفي، قوم وقفي. قومي وقفي، نقول يعني المشهد تمثيلي، هسه ما تعرفي يصير مشهد تمثيلي لو ما تعرفين؟ يلا. مشهد وأنا تمثيلي يا قاعدة. بنت. يلا okay، انا قاعدة الحين يلا. بالكوفي. هسه انا جيت من هناك، اجي اسوي شيء قط قط. هلا والله مريم حبيبتي، يا عمري، فدوى قلبك مريم. نورت، نورت الامارات، نورت. وين لما انا اشوفك هناك حبيبتي مريم، حبيبتي مريم، مريم قلبي، بدون قلبك. واو. عليك، احبك موت، وين جيت؟ وقف حبيبتي، وين صار؟ احبك موت. هذا شنو؟ هي. لا. هذا شنو؟ لا عاد شلون ها؟ هذا شنو اللي بيدك؟ ها يعني انت هاي شعرك، بس انا كذا يعني اتخيلك انت، يعني تفهمين شلون؟ شعري؟ حرام عليك، حرام عليك، اذا هذا شعري هذا لا. شنو؟ يعني كمثل هاي انت يعني شكلك مخليه شعر هاي، okay، يعني انت جيتي من هناك قلتي بلانا. فاضحنا. احضنك وقدامك هيجي، مريم الحب، احبك موت، ما خليك تروحين، ما خليك تروحين. حرام عليك. يا عمري زياد، شباب الدبل راح، يا عمري زياد الحب، يا عمري. انا هم اريد قبله، يلا. قبل شو تريد حميد؟ حميد، شو تريد؟ اريد ما ادري قبله. من اجل يعني قبله. لا حبي حميد، هاي مالي بس. من. انت بس مالي، ما شو اسمها البنت هذيك اللي معاكم؟ من هي خجوله. خجولة، ما رحتي؟ لا، ذيك ما تجي، ما عدا حتى جواز شكرا. ما عدا. سيف، ليش؟ حرام، سووا لها، خلوها أنا تجي بلا تشوف أنا حبوي. دبي. حبي ذاك اذا جيت هي تعطيني اياه، شفته من عندنا. لا حبيبتي، هذيك لا، لا. لا، ما اريد، ما اريد. بنيه ويانا ما يصير حبيبتي، ما يصير، عيب. مبينة كل شيء، لا تزعلي من عندنا. انت مبين ما تحبين بنيه، باكر عقب اجي يمك بالقندره تضربيني، تقول لا لا ما اريد، هاي يفضحني هسه، خاف ابوك او اهلك ما يخلون انا اشوفك. ما شفتي قمت انا اقول تفكرين. صعدنا بالبرج. عادي بلانا اجيب اخوي يتعرف عليك معي. لا والله، لا اخوك ولا اريد، انا جاي مش فاهم اخوك. ليش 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 ليش؟ لا لا عاد طيب. ما اجي، والله ما اجي، لا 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 ما اجي، كذبت كذبت، ما اجي. والله لا، صدق. ممكن ترى يتفق اسمعني، اذا يطلع بنسوي محطة. ذبيحة وكذي لازم بعزم اخوي عشان يتعرف عليك في الواقع. لا اخوك انا شفته من اخوك، اخاف اتعارك وياه واقول له بيه. لا لا، ما اريد ما والله. تتعاركون، لا ما تتعاركون. شلون؟ لا ما تتعاركون، ما انا عليك. الزم لك راسي. لا شلون؟ لا حميد، لا لا، مو والله ما هيك. تتعاركون، ايش فيك؟ ترى ايش قد عمره اخوك والله، ممكن تقول لي؟ اخوي عمره اتوقع 25 او 26. لا رجل قد ابوي هذا، اخاف هاي يكتب. لا، لا لا حبيبتي، كذبنا. اخاف اي قد ابوك إيه. ما نقدر نسوي شغلات، اخاف شي سوينا انا وياك نلزم واحد يلزم ايد الاخ، اخاف يقتلني، اخاف. ينزل روح لا. زايد. لا لا. اذا طلبت ايدك او فشي تزعلين انت؟ لا ما تزعلين. لا، احتمال نجيب خاتم. بس اخوي يكون موجود. ما يفيد، ما اجي حبيبي، حبيبي تركت. بل انا عود انا اخذه، اخوه انا اخذه ورا شو اسمه. اي okay حميد، انت تاخذه وما عليك بيه، يعني قنع بيه، واني هاشي لك قصة حياتك. الحين انتم عندكم يوم تتزوجون مو لازم يكون موجودين الاهل؟ يا اخو احنا مو احنا هاي شلون نقول يعني تعارف، لازم يعني البنية ما اعرف يعني انت شنو. طيب يعني زين، شوف لازم اخوي شكلك. يكون موجود بعد يتعرف عليك. غاب انت شوف بين قوسين انت زين اجي وزين. عورة انت حوله ما تشوفي. لا. أنت لا عورة ولا حوله، الحمد لا لله. قصدي يعني قام انت كامل مو ذاك وكامل المضبوط الله. غير نشوفك ليش نتلمس حتى نشوف انت شنو وياك وهذا، خاف شي تصيرين احنا ما نتزوج وحده اي وحده ما نعرف شنو فيلمها، شفته ماني من عندك. ما عندي افلام انا، واضحة افلام ما وصريحة. عندك، حلو. إيه. مو اكو وايد ناس يعني شوفي يتزوجون بالبداية ما يعرفون، بعدين يطلعون لو خشمه كبير لو راسه مربع لو يعني شلون تقولين هذا، فهمين يا شلون؟ الله يا بلانا. اقول لك هذا الفلتر ترى اللي في تيك توك محلينه، ترى احنا وجهنا خراني وياك احكي بالقلم. عادي عادي، انا اشيل الله شايل. انا اشيل التحسين، انا شايلك. لا يعني اقول لك شيء بالقلم العادي، اقول لك احنا شكلنا ما يسع، بس بالطبيعة مالتنا ترى مو هيك شكلنا، عشان بالقلم واحد يتفل على الوجه الاخ. انا شكلي في التلفون خايس، في الواقع لا حلو. ما اصدق، هسه انت ما هيك تقولين، خاف حميداني صدق. انا الحين ترى شوف شكلي خايس ترى. راح نطلب ايدك، اي اطلب ايدك من اخوك، شكو بي اذا اخوك اجى نقول له نطلب ايدك، شو نقول، شو تريدين؟ okay. واذا ما وافق الله واذا بيه. ما وافق شلون؟ اذا ما يوافق؟ والله عاد يعني شو اسوي بعد؟ خلي ابره بتيزه، الله شاهد اذا ما يوافق يلا. والله العظيم اجي شيء خلي بتيزه وخلي يمي. يلا. ما عليك انت حميد. ما عليك، لازم ما عليك. يوافق. إيه، اللي يطق الباب يلقى جواب. ها حميد صدق تقول، شو تقول حميد؟ بل انا بس اتاكد لعيونها هاي لو عدسات. هاي عيونك لو عدسات؟ هواي الناس يسالون على هالعيون، عيونك متاكدة انت هذا قلت عيونك؟ لك يا فلانة موضوع عيوني خلص ترى. قولي لنا بركة ماكو نص من العالم يعرفون شنو عيونك، هاي ليش عيونك زرق؟ انا سويت حادث قبل سنتين، حلو؟ حميد هاي حادث مسوي، الله يهديها كلها ناس. حميد اقول لك شيء، حادث راح اقول لك. مسوية؟ حميد حادث مسوي، حميد مو قلت لك. طيب مسوي حادث، بس الحمد لله تشوفني قدامك يعني زين، الحمد اقول لله لك ما لا في- زينة، ايه زينة، وهي تمشين هيك صفح، هاي شنو؟ لا لا لا. لا والله انا ادري بيك تمشين صفح، هسه تجيني يمين، قلت ايش فيها؟ شنو يعني الحادث شنو كان؟ بعينك لو بس بعينك؟ اي الزجاج حق السيارة دخل بعيني، صار لي اذا جرح هيك اي بالقرنية. مضبوط هسه، مضبوط. إيه. هسه مضبوط. سويتي عملية يا حميد، لبس لا حوله هاي ايش قد؟ لا بعيني. حلوة، حلوة، انت قوية. الاحول اثنين. لا لا هذا لا, لا. اثنين. حميد مو عدسات، هسه مو قلت لك هيجي تخوف هذه. قد تجي عود عادي، خليها بالعدسات. قد قربي عيونك، قد قربي عيونك شوية حميد، هاي شلون؟ شنو؟ والله حلوين. بل انا عندي شوارب، والله ما اريد. ها عنده شوارب، يقول حميد، يقول عنده شوارب، صدق والله شوارب، هاي شنو حميد؟ رجال. شنو شواربي؟ مش شلون شفتها شوارب حميد عندها؟ والله ما اريد. زين. ليش ما تريد اسد؟ يلا ساعات ما عندك شوارب دعوفنا، انت اصلا مزينة مزينة بالصفر. اي. من اسوي؟ بل نايف يقول انا اريد عاش بنايف، والله يذبح روحه. نايف يقول انا اريدك، يعني انت يمكن تقربتي عينك، مبينة حلوة كان عيونك وكلها تريدك، ما ادري بعد. حلوه، مبروك. ها مبروك، هاي شنو؟ يقولوا لي مبروك، على شنو مبروك؟ بعدنا صاير احنا. شوف بلانا، والله انا عوفنا انت. بقول لك حكم شيء، الاول. بقول لك شيء. تجيبين اخوك يمك، خلينا نشوف شكله بالحقيقه. اخوي نايم الحين والله. اهلك، امك، ابوك، ما عندك؟ اكيد ما راح اجيبهم واطلعهم بال live يعني. لا، نحكي وياهم على يعني شلون، مو بال live، بس صوتهم نسمع. رب العزة بالنص. امي اسمع قاعد صوتهم. تسوي ريوق. يلا بيخا، بس صحيح قولي بلانا يدي احكي وياك بكت يعني. قاعد تسوي فطور، قاعد تسوي فطور. شاكوبي وخارج هذا هناك توقف لي غاد، بس اريد اسمع صوته. دقيقة، بجرب ادق لها، بشوف ترد. اي عافيه، اي بلكت الله. شوف شو تقول لي، بلكت الله تقول انت خوش ولد شغلات بلكت. انا عوفنا يلا بينا. دز صوتك عمي، عوفنا. لا يسوي صدق هناك يعصرنا، قلت تعال زوجوها والله عوفك وشيت بالبحر. لا لا، هو شو، لا لا ما يخاف، بس نسال هسه، لا تقول ما يدق ما يدق، ما ادري شنو مشغول، لا. دقيقة عاد. ملاك، دقيقة، بقول حق اختي تدق لي بتليفونها. شنو تقول امك ملاك؟ شلون؟ امي اسمها سارة. سارة، okay. اوه. ملاك اختي. يا الله يلا حميد، يا الله يا الله، فكرة حميد الام اذا تتوافق ترى الابهم يتوافق، تدري حميد؟ والله العظيم. يلا قلت لكم بعد. يقول لي okay لحنا عي. دقيقة. يلا وين بعد؟ يلا. دقيقة، خل ترد علي. شباب اللي ما متابعني، ها ترى هاي الصفحة الثانية مالي الاحتياط، اللي ما يتابعني خلي يدوس متابعة. هنا اسوي لمدة اسبوع، هنا راح اسوي لكم، لان ذاك بان عينه تعرفون بلعنة. دقيلي بسرعة، ضروري، يعطيني ماما. بلانا ندق علي وعود شنو انا راح ابوك. تقول؟ شو تقولين؟ شنو اقول لها؟ بس قولي لي وين، خليني اتكلم معاها شوي، كلمتين ثلاثة. شنو راح تقول؟ أنت علمني قبل. انت معليش هسه انت جيبي، اشوف كلمات. عشان ما تجيب العيد. لا لا، ما اجيب العيد انا، بالعكس انا ما اجيب العيد ويا الامهات الكبار، تعرفين هذا الشيء يمكن. حاسب، اقسم بالله. لا لا، لا تخافين لا تخافين. ملاك. يلا. والله لا تتورطين وتجيبينها، قلت لك بعد. متأكد؟ هذا يكذب، هذا حميد احس يقول الصدق. والله يكذب، والله العظيم هذا يكذب، هذا يقول شيء ما يحب الخير، والله العظيم ما يحب الخير الاخرين، اقول لك اياه. هاي راحت، يمكن اتصلوا عليها. الو، هاي حبيبه من اتصل عميد، والله مبعرنا. هاي عندها حبيبي يمكن. لا لا نزل ممكن. bye bye. شفت؟ والله شوف شوف شلون قامت تحكي، قامت تخجل تخجل، شوف شوف. okay. واحد انفضحنا يمكن. شوف شلون قامت تحكي، شفت؟ تقول مو اني ترى بالغلط يا رجال. هاي تسلك لي شاطب عندها الف واحد عندها. والله ما اشوف. شنو صار؟ تسمعيني؟ الو، ما نسمعك. هو في حبيبك وين رحتي؟ منو دقتني من تليفوني هذا الهبله. اي وين خلي تجي. منو الهبله؟ امك هبلة؟ لا لا عيب. لا، اختي اختي اختي. وين خلي تجي، وينها العاد؟ يا الله، اخذها اخذها بل انا اخذها بل انا احبك موت. دوس صوتك. يلا بعد صار قرن بعد، امك موجودة، قلت بيتكم ما شاء الله ايش قد قابل كبير، هل قد كبير؟ ما يريد للخير والله، خرب عليك هناك، اخذها انا واشبك. بس صيحي ساره هسه راح تجي، قابل ايش قد بيتكم؟ ما نقول لها ساره، تصفعني كيف. قول ماما يما، شو تقول انت؟ تقولي لها. اختي قاعد تقول ماما قاعد تغسل المواعين. شفته؟ انت شفتي؟ اختي تقول ماما قاعد تغسل. قاعد تغسل مواعين وانت قاعدة تفتحين تيك توك، والله عيب عليك انت، ادري امك شلون تخيلت تغسل مواعين، انت امك شلون جابتك؟ والله ما جاب حميد من هسه هيك هذه. يا ايش تبي؟ لا لا. قلت تغسل اخاف مواعين. انا باكر عقب، ادري اخاف باكر عقب اتزوجك وتخليني بالقندره، راح اسوي هذا الشيء، يعني راح اسوي اغسل المواعين لك، اشطف. لا شوف، شوف. تنعتك. نحن في البيت موزعين المهام. شلون؟ كل واحد فينا يسوي شغله. شلون يعني؟ ما افتهم. يعني ماما تسوي وجبة الفطور، احد يسوي وجبة حميد بالنسبة لي الغداء، يمكن حميد حميد شوي ايدي قام يكش، والله قلبي قام يكش حميد. ما عليك، تزوج عود انا اشتغل مكانه، بس اتزوجك. اي حميد اتزوج، انا شلون انا اشتغل؟ انا شفته من عند حميد، انا ما افتهم هيك يا اخي. هاي باكر عقب بالقندره تتعامل وياي، تقول يلا انت تسوي، هي ما تشتغل، ما شوف قاعدة تفتح تيك توك بس، يلا بلانا. روح سوي لي اكل، يلا بلانا روح سوي لي هذا. والله لا لا، ما يقدر، لا لا ما يقدر الزواج، ما يقدر، خليني. لا لا، ما يقدر، ما يقدر. ليش انت متزوجني عشان لا، أنا اشتغل حبي. شغال؟ سامحها، تسامحها، ما تسامحها اطشر فيك ام البيت. يعني شنو اسامحها؟ مثل ليش اسامحها؟ يعني عندها 10 حصانات لين 10 مجولات قدام ما تحكمها. ها، يعني شلون احكمها يعني قصدك؟ لا لا لا، ما تحكمها. اي ماكو مغلط بعد، انا ايش هي قاعد؟ تحكم عليك انا. انا وأنت تنفذ. تصاطك دش تطلع، لا مش حركة. طيبين. ايش فيك علي؟ شنو فيك علي صدق؟ يعني هسه انت اخاف راح نسالك سؤال، نقول هل انت تقبلين الزواج من بلانه؟ والله شوف، الصراحة اهلي اذا يوافقون. هسه ممكن تجيبي امك، هسه امي سوت نفسها، وين اكو بنيه ام ريه هسه بهالوقت تغسل مواعين؟ وين ماما أكو؟ قاعدة تسوي فطور، قاعدة تسوي فطور. انت تقولين قاعده تغسل المواعين، يعني هسه صعب. اي ترى قاعدة تغسل المواعين لان قاعدة تسوي فطور. شلون حميده؟ شو قبل الفطور تغسل المواعين لو ورا الفطور؟ فجوع القهوة. هي الحين خلاص خلصت، قاعد تغسل المواعين اللي استخدمتها، فهمت؟ وي صح. يا ربي انت بلانا. ما غسلت صار على أسبوع. كيف كذا. يمكن حميد ما غسلت، تقول صار اسبوع ما غسلتها، صدق؟ لا لا لا، هي قاعدة تغسل لأن ممكن اقدر خلاص اشوف يعني. بيتك، شفت شلون بيتك، شلون قاعده، بس لا انت بيتك. يا ربي يا بلانا. اقلب الموبايل، خلينا نشوف بلكت منا، شوف بيتكم حلو لو مو حلو. تعرف عن حياتك اكثر. مبين وسخه ومكركبه المواعين ومكركبه الملابس. حمد تفيدني حميد، انا اقول لك طلعت النعتي هنوده بتقول قربش هاي. والله طلعت كيفك، انت الخسران. بس دخليني بالنص، يوميا انظف مكانه. لا لا حميد، انت بالنص شنو؟ انا شفته من عندك. اقول لك شيء، لا. يلا قلت له. شنو حميد؟ ليش اسوي هسه؟ اعترف له. شو اقول لها بالله؟ احكي لها هيك باحساس، قول لها انا حبيتك من اول نظره، ردت وراي. يلا حميد تقول يلا قنعني، okay. شوفي انا قول لها انا قول لها من الحلوات. ايه. صار لك سنة تقول هالكلام، صار لك سنة. حميد. سنة. حميد يقول لك صار لك سنه، تدري؟ لا، شو تقول؟ يقول لك صار لك سنه تقول هالكلام. لا، ممكن امطه. حميد. حميد ايش تاخر حميد؟ حاسك تمضرط، قمت والله العظيم قمت تمضرط، والله العظيم قمت تمضرط، حاسك تاخر دعوبنا. هي تقول لي لك سنه تقول هذا الكلام. يعني صدق شلون يعني؟ حميد يلح، تدرين هاي حميد عوفي صابون هذا. والله العظيم حلوه، تخبط. تنزيله شو؟ ليش ما تقدرين تنزيلها؟ شلون؟ يلا. هي ترى امي في ال live. okay. تو دخلت. لا لا، كذبت الله، ما شاء الله. يلا وين وين وين؟ والله فدوى القلب. العظيم. جيبيها جيبيها العاد جيبيها، تعالي ام مريم المله، فدوى القلب، انت ما شاء الله انت تعرفين بهالشيء، كملتي الغسل المواعين. ادري وين اكو بنيه قاعده تفتح تيك ماما توك انت وتغسل المواعين، والله العظيم ما يصير هالشيء يا ام مريم، فدوى okay. القلب. يلا اروح اغسل المواعين، يلا bye. لا لا، كذبت كذبت، امزح وكاف. وين وين؟ جيبي، وين وين؟ صحي امك، خلينا يلا ام مريم فدوى، عندنا سؤالين وياك اذا تجيني. ماما خلي ملاك تدق علي. يلا خلي تجيني وتعال بس نتكلم كلمتين وياك. شوف في اكو شغلات اريد تسمعينها، اول مره يمكن ما سامعتها انت. شوي نريد نتكلم معك يا ام مريم يا. شنو راح تقول؟ انت ما عليك، هسه خلي تجي، انا اعرف شو اقول لها، يلا. حميد يا اخي. لا تخافي، عوفي حميد، هاي صابونه، هاي اسوي له mute حتى اخليه ما يحكي اصلا. لا لا، والله العظيم لا، انا مثقف ترى. إيه، في إيه. سوالف رسميات انا كارثه. يلا okay، بس فدوى قلبك، يعني مثل ليش حميد؟ والله انت بس تجيب امه ما عليك، احتمال اكبل يماني. هاي لا لا، مو هيك حميد، دعوفنا. والله انت عارفك انت شنو صابون انت الباب. يلا وين امك بعد؟ يلا امك لو صار طياره لو رايح هسه وين كانت هسه جايه امك. اي والله هذه اختي اللي ما تبي تروح. اخت هاي اختك يمكن هاي شباب في ثلاثه triple. يا جماعة ال double كل شيء ثلاث، نشد. قاعد اسمعها قاعد تصيح اختي. صحتها إيه. شباب 34 ورده، شباب شدوا امانه. لك شنود اوسكار فدوى قلبكم سيد. ال double. بالنص ورب يلا. العزه بالنص. يا عمري شباب ورودكم امانه، شباب لك عاش والله. هنود الحوب الله يحفظك. عبود، ها شنو اخبارك؟ قاعد ادق عليها. يلا هسه نانسي عجرم وتدقين عليها. والله لو نانسي ردت علي خلصنا. مبروك الخطوبة يا اخو. يلا. يلا وين؟ يلا جي يا شباب، ثلاثة في ثلاثة يا عيال. انا ما صار فكروا ماكو ال double شباب، هاي عندي. الحساب الثاني شباب، اللي ما متابعني يدوز متابعه هنا، لا اسوي لكم اسبوع. انت لا كم حساب عندك في التيك توك؟ والله اثنين، هذاك كانت بلعت banned قبل شوية، قبل ساعة هيك، ساعة ونص. يا عمري لك شنود. امك عوفي عوفي، ما العب ما العب ويا امك، ما لا تجي احسن. اختي المكاره، اختي ما تبي تروح. جيبي اختك، جيبي اختك، اريد اختك، خلينا نحكي وياها. تعالي تعالي. يا تعي تعي بنت القرد، تعي خلينا نحكي وياها. قصدك على اختي انا؟ لا، ما غلط قلت لها عليها. شيء. كيفي. ماكو. إيه. انت جاي، يلا وين صحيح صحيح. تعالي تعالي انت بسرعة ضروري. هاي كذب، اخاف السلك، هاي تخابر حميد بس قدامنا تشوف نفسها. ها okay okay، كذب كذب والله. أنا ما السلك. أكذب، okay؟ حميد شلون مرة ثانية اشوف. الو، السلام عليكم، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ لا ما تكذب. صديق. ها. okay، لا لا، امزح. والله ما امزح. أكذب. حميد ليش ما اتصل افتح هنايا أو يسمونه ازار، اتكلم ويا الناس، شو تقولون حميد؟ هنايا وافتح لكم نفس البثوث واتكلم ويا الناس، هيك عشوائي يصير. شنو هذا بعد؟ صوت. والله ليش هسه ونحكي وياهم ابعارهم شوية، بس اخاف نبلع. لا. لا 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 نبلع نبلع والله نبلع. مريم المولع، والله حلوه، قلت لك حلوه. حميد شيله يلا. لا لا حميد، يلا وينه؟ اي يقولون لي شفته اي. نروح عند امي. وشنو الصاله. استدت؟ انا ما فهمت. خليني افهم، انت شغل ازار نحكي ويا الناس، يسمعون صوت الناس، انتم نبعرهم وهذا احسن، تفهم شلون؟ بس انتم اذا هاي فد مرة اشوف لكم صوره، اسوي نفسي بنيه حميد، انا بنيه واسوي صوتي بنيه ويحكون حتى وياي. اختي ما تبي تجي خلاص. خي تروح خي تولي. والله حميد لا لا مالح، يلا سوي صوتي بنيه. تقول اختي قاعد تسوي sweet. sweet شنو؟ حلا حلا. لازم نسوي شغلات حلوة حميد، يعني كل يوم احكي ويا البنات، شفته من البنات، خلينا نغير شويه، بلكي طلع عجبهم الناس، نسوي افكار يعني جديدة نسوي، يعني شلون؟ نبلع. لا لا ما نبلع، مو هيك، ما فهمتني انت. ابي اروح تجي اشوف. تسوي صوتك بنيه وتحكي ويا العالم، تحط duet. ايه عافية يا حميد، اسوي هيك duet وهذا هو يدخل بيها، تفهم شو حميد؟ انت انزلي لامك، والله تكسر المواعين كلها علي. مريومه. هلا. راح والله نجرب. حبيتك. حميد يقول حبيتك. حميد انا ودي اتحرك اروح عندهم اشوف هم ايش قاعد يسوون، بس اخاف انتوا تجيبون فيني العيد. انطوني من شباب، نزلت اخاف هسه اما بلعب banned، هاي اذا بلعب banned نايم، ايش سوينا احنا حميد؟ دقيقة خلينا نروح نشوف ايش قاعد. نايف يقول احبها. يلا هسه ام العربية تحبها بعد، هاي شلون حميد؟ هاي شلون بنيه؟ حلو. ماما. اي جت امها، جت امها حميد، وين امك جتي؟ انا رحت عندها. يلا اي روح روح، يلا حميد وقف طيب مجال. ما بطلعها بس يبون يكلمونك. اي اتكلم معها. تقول ان هي هسه عوفي مشغولة، نتكلم معاك. السلام عليكم. ماما، ماما. ام مريم. مو قاعد تسمعكم، انا حاطه سماعه، دقيقة. خلي تسمع، خلي يعطيها السماعة اعطيه. قاعد تسمعكم الحين. السلام عليكم ام مريم، شو اخبارك؟ عليكم السلام والرحمة. يا عمري والله الحمد لله بخير، انت اذا انت بخير احنا بخير، فدوى قلبك. والله ام مريم اريد نتكلم معاك بموضوع، ما ادري نستحي من عندك. تفضل قول. والله ما ادري، شوفيني اني زين، شوفيني اني شخص مناسب يعني لبنتك؟ لان انا عندي علاقة ويا بنتك لمدة يعني سنة تقريبا ويا بنتك، فهي تحبني وانا احبها على سنة الله ورسوله. شو تقولين علي يعني؟ ايش بي اني اذا هاي اريد اطلب ايدك؟ مريم هي تقول انت مثل اخوها. لا لا صوتك، احترمي نفسك يا مريم، انت ورب العزة انت يا اخويا، شوف اقول لك لا تقولين اخويا، انت ما تستحين والله، مبينة بنتك عندها غير واحد. شنو مثل اخوها؟ شنو اني اخوها اصير؟ ايه اخوها بعد. لا حبيبتي انت متوهمه، حبيبتي انت مريعه عجوزه، لا تقولين الكلام عيب، هي تحبني. في الغربة انا باها في عداني. صدق تقولين انت مثل اخويا تقولين قاعدة لامك؟ والله ما تستحين. شلون؟ ما تكلمت معاها. ها عاد ليش ما تتكلمين تقول لا هالكلام ما قلت يا شو ليش ما تكذبيها تقولين لا؟ انا متى قلت؟ اي قولي له قولي له. انا متى والله قلت؟ اخوها. تقول بنتي ما تروح في الغربة. يلا غربة ايش حبيبتي؟ مشاهير اثنيناتنا يا عاد راح ناخذ مشهوران. بيت بدبي. احنا راح نجي لدبي هناك نعيش. ايش تكلمي. طلع ها؟ السماعة. منو حجزتني؟ تقول محجوزة. ها حبيبتي شفتي محجوزة عبي عندك الف واحد مو قلت لك اني بين قوسين انت عندك. والله ما عندي احد. لا عندك حبيبتي شفتي حتى ما تعرف. او مش ما تستحي لا والله. والله خيانة والله. والله سمر خنتيني والله. خنتيني والله خاينه انت. مو اقول لك حميد لا تعاشر. بلبل قوم اشرب قوم اشرب بالقندره اشرب. والله يمكن اشرب حميد. اشرب. انت اشرب ايش فيكم بالقندره اشرب. انتوا؟ حميد ما اقول لك والله العظيم حميد لا تعاشر ابوك. اقول لك ابويا اذا عاشرته يعني باشر عقبه يقول له بيك. امها تقول هيك بعد تفهم خيانة. لا والله ولا شيء انت هي تقول كذي لان هي ما يمشي معاها كلام ال live. حبيبي لا يمشي يا حبيبتي امك بعد. لا محجوزة حبي ما نريد بعد. محجوزة. الى هنا وتنتهي قصتنا. اي والله الى هنا ينتهي قصتنا معاك. ايوه البنت. شوف قولها أنت لغيري. انت لغيري وحميدي العذب. وانا لنفسي. لا وحميدي العذب لا شلون بعيني. والله ما تفيديني حياتي والله ما تفيديني يعني انت غير وحده. عوافي خلاص. ليش هذاك الشخص شنو عنده؟ يعني هسه ذاك عنده والله انا ما عندي. محجوزة حق احد ماما عنده تقول لكزس. كلام كيفها. عنده لكزز يسكت هي ابن الادبزز دعوفنا عميد. بل انا عندي اخلاق اذا ذاك عنده لكزس انا عندي اخلاق. يلا. اي صح عندي اخلاق حميد اخلاقي عالية شكو بيا. لا غير اخلاقك. لا ما شاء الله على شلون اخلاقك عنده كل يوم تشخص ما تفتم كل شيء من عندك دعوفنا. ترى بقول لك شيء ماما بس كذي تقول ترى وايدين يخطبوني منها بس هي ما تستغنى حميد راح عني. نسوي هسه راح نشوف حبيبتي. شوفي هسه شوي الاخو نرجع لك okay. نريد نختبر شباب جماعة الازار راح شوي نسوي ازار. يقول لك حارب لاجلها. نحارب لاجلها يعني شلون؟ okay شباب خلينا نشوف الوضع. ما يطلع وجهي. مريم الملة. هلا. ليش ما تجي حميد الشيء كله؟ دوقف شو؟ هاي بيك. اي مو تقول هاي شلون؟ طيب اوقفوا. شلون هسه حميدي؟ نوع الجنس حميد انا شو اسوي جنسي؟ ولد لو بنيه؟ حميد ناصر مايتي. شو اسوي نوع الجنس؟ ولد لو بنت؟ بنت التاكيد مو ولد. okay خلينا نشوف. كلاهما سويت حميد، لا هو ولد ولا هو بنيه. شو تقول؟ يلا okay. السلام عليكم. شو اخبارك؟ شو الصحة؟ يا عمري شو اخبارك؟ امورك صحتك؟ والله تمام، انا شنو هسه يعني شو اسمه live؟ انت live؟ لا مو live حبي، انت مباشر. لا انت عقب باشر يا عمري. فدوى قلبك ادري انت مصلخ وقاعد بالبرنامج شفت من عندك اني. ولك هذا كيمونه كيمونه يا عمري فدوى قلبك نحبك موت. شلون؟ اقول ايش جابك هنا؟ والله جابني جاي افطر شوي شوي جاي افرفر. قبل خل اصورك. يلا صورني. يلا صار بيها تصوير حميد. شنو هالبرنامج جاي تسوي تتليع. حميد اوقف خلينا نشوف خلينا اوقف حميد. مو ولا حميد مو اذا القي بنيه اريد ابقى حارب. معجب فيك ومعجب بصوتك كلش. يا عمري فدوى قلبك نحبك موت يا عمري. يعني ما راح تقول لي شيء يعني؟ لا حبيبي ايش اقول له؟ ايش راح حميد؟ اقول لي شيء حبيبتي؟ انت شوفي انا بعد ما راح يقولون حارب يعني شو حارب على شنو حارب؟ ما ادري. شلون اريد اضمن انت تحبيني؟ اريد تعطيني ضمانات لي حتى نعرف احنا شلون تحبيني. مو حميد؟ لازم نعرف احنا وعود لازم بيناتكم وعود. ما تتزوج لازم غير. هذا الشيء تحلفين الله وتجين تقسمين بالله. انا دائما لازم اي وحده اقسم بالله العظيم ان انا شخص ليس لدي ارتباط مع اي شخص. تفهمين كيف؟ اي صح. لازم يعني تقولين هذا الكلمات حتى شنو اثق اني والعالم كله يثق وام العربية تثق. بعدين افرض ما صار شيء. ها شنو؟ يعني هي تريد تصير شيء يعني مثل ايش يريد يصير؟ هسه دوك احنا نجي يعني بداية الخير. ما صار شيء. راح نجي لدبي اوسكار ونشوف وضعك، خاف انت وضعك فيطي عندك الف واحد تجيني انت واي والك يعني واحد يجي شايل هذا. وايد انا ورب الارزاق الله بي. واحد شايل عنده حماية ما ادري مالك حبيبك يجي يمي. لا، حبيبي لا. شو اقول؟ لا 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 حبي والله العظيم كذبت، ما اريدها. اخاف حميد يجي يقول بيا. لا، ما عندي حبيب. شوف، امي تقول كذي لان هي ما تحب يعني انه مثلا يعني كلام بس كذي قدام الناس. سلك. فهمت؟ سلكين حبيبتي، لا، امك الكلام الاول والاخير، تخافين من عديش ترجع. ازار احلى من الاومي تي في واحلى من التيك توك. هذا اللي يبي يتزوج، شوفوا شوفوا، هذا اللي يبي أخبارك حبيبتي؟ يتزوج. مرام يا عمري، من وين؟ اللي مرام. يبي يتزوج يروح يدور بنات في برامج ثانية. حبيبتي مرام، اسمعي اسمعي يا عمري، مرام من وين؟ مرام اختي يا عمري، ايش قد حلوه، فدوى قلبك مرام، ما شاء الله تخبلين. يو يا عم، فدوى قلبك، تعرفيني منها يا عمري. كلنا نبي نشوفها. ايش قد عمرك مرام حبيبتي يا عمري؟ الله، فدوى قلبك والله، ما شاء الله. اوه، هاي طالع مال شوي نزل. انا شو؟ لا لا، فدوى شوي، وطي وطي، لا تلبسي هيك، احنا على بث. يلا يلا كملي. يا عمري، بناتك تابعاتني، حلو. يعني هسه ال fans مالتك هم. حلو، انت متزوجة لو ما متزوجة؟ هم جهالي، اقول له يقول لي متزوجة لو ما متزوجة. حلو، هذه خلينا نشوف. وين غلط حميد؟ انا حميد فصلت فصلت، شفت؟ انا جيب، انا جيب، انا جيب. لا لا لا، شفت شلون غلط؟ لا لا لا، كذبت كذبت، والله العظيم كذبت. مو هي سوت هيك يا حميد. لا لا، كذبت والله العظيم، كذبت كذبت. جيبه قلت لك. خيان، لا لا، شفتها هي قاعدة واحد شباب، امها قدامها قالت عندها واحد. الاخ حميد قالت اني ما نعرف شلون قاعد. يلا، هي شلون عندها واحد، انا من جاي اسوي هيك شغلات. يلا، وين شفتها؟ ما تجي. أوه، نفسية. نفسية. هم صارت نفسية. بلا، انت ما تلقى وحده تقار عليك. كلها كذب قدام ال live، ورا البث بالقندرة دعوفنا. هم ليش ما نعرف السوالف؟ شباب. السلك. شايفين هاي الدراما من زمان. صايبين وايد سوالف احنا، انت نعطي شايفت من السوالف، دعوفنا. تريدني تريديني، ما تريدني الله وياك. نحن نلتقي بها بدبي التشبيك. حميد شفته من عنده، وين حضرتني؟ والله يمكن حميد. انا الاول. سكرت البث مالته يمكن، والله حضرتني. والله. حضرت ابوك تقول حضرته. يلا، وين راحت؟ والله سكرت، والله سكرت، والله يمكن حميد راحت. والله كذبت كذبت، والله هاي سكرت، شفتها؟ مريومه. مريومه، والله العظيم هاي صدق تحبني حميد يمكن. والله العظيم تحبك موت هاي. ها مبين. قلت لك والله بالنص. لا لا، كذبت والله، شاقينا وياك، ما ادري انت تحبيني، والله انا عبالي كذبين، بس طلعتي صدق، والله صادقين. اوقفي اوقفي، كذبنا والله. تبكي، قامت تبكي. يلا. انت وينك؟ وحده تبكي عليك. سكرت سكرت، هي يجوز عندها شغل حميد، عندها شغل لا لا، ما مسكره، بعدها live موجود، بس حضرتك. يلا. قولها مقلب. مقلب، كان مقلب. والله حميد حميد اللي هاي الازار كلها تعرفني، هاي العالم ام العربية فاتحين الازار. يلا دز لها، والله تبكي، دز لها دز لها. شنو ادز لها؟ دز لها دعوه، جاي تبكي خطيرة تضيع وطلع. علق ال live، علق علق. وين رحتي انت؟ علق live يعلق. انا علق، حلو، مو اقول عبالي طلعتي وفصلتي، قلتي سكرتي. لا لا، علق. ايش اخبارك، امورك؟ خلصت شو اسمه مع مرام وخواتها، ما ادري صديقاتها. اي مو والله رادوني، والله يتابعوني. خلينا نشوف حميد بعد، نلقي بلكت وحده. لا. يلا نشوف. السلام عليكم حميد. هاي ماكو واحد ما يقول لي بلانا حميد، هذا البرنامج كلهم يعرفوني. احسن. السلام عليكم اختي، هاي شنو؟ بلانا، خلينا نشوف بلكت وحده طالع. اسس، الو، السلام عليكم. هلا جماعة البوبجي. انا ممكن تلعب بيه. السلام عليكم. لك هلا وبنانا. هلا وحياتي، شو اخبارك؟ رجال عجوز فاتح برنامج، شو اخبارك؟ لك وضعنا فضيحة، الله اكبر. ليش فضيحة؟ انا على بث هسه بتجي كلها جاي شادك. بنانا، رحمة امك اقلب. لا ما اقلب ما اقلب، ليش؟ خلي يشوفونك خلي يشوفونك. شو اخبارك؟ من وين انت؟ سامر حبيبي بنانه. على راسي والله، ما شاء الله حلو شخصية عندك. يمكن احنا ما نشوف خرب لشتك. قول من وين انت حبيبي؟ على راسي والله، شرفنا بيك. عجبك من سامر. على راسي والله حبيبي، شرفنا معرفتك قلبي. شرف حبيبي. لا احضر انحضر انحضر والله انحضر انحضر. نرقيله نرقيله. حميد. شنو هذا البرنامج؟ يا عمري شو اخباركم؟ هلا والله، شو اخباركم شباب؟ والله الحمد لله، شو اخباركم؟ يا عمري فدوى قلبكم، من وين اخواني؟ فدوى قلبكم على راسي والله، فدوى قلبكم نحبكم موت. احنا انتم على live هسه يعني حاليا، ربحتوا ويانا مصاصه ام الربع، فدوى قلبكم كل واحد مصاصه. نحبكم موت يا عمري والله العظيم، الله وياكم الله وياكم حبيبي. مريومه. هلا. بلا حميد، هاي عبارة عن برنامج عن بلانا وبلانا. انتم غريانه. ايش قاعد يقول؟ لا على حميد يقول حلوة ما شاء الله، حلوة تخبل. شكرا يا عمري. اقول لك شي حبيبتي، انا ما احب هالسوالف بدون قلبك. انا ما احب واحد يسلك لي، ولا احب واحد يعني شلون نقولين يعني وياي هالسوالف يسوي. تعرفين هذا الشيء، امك قالت انت عندك واحد ان شاء الله تشوفين الخير. عندي واحد يا اخي، انت ليش يعني متاكدة هذا الشيء؟ اخاف تسوين. شوفي هذا انا ما احب. شوفي راح اقول لك، شوفي راح اقول لك هاي. ليش مو قادر تفهم اللي هي قالتها؟ شوفي جزء انت ما تعرفين، جزء تعرفين بلا انا ما تعرفين. شوفي اقول لك، انا بهالبرنامج العب، وشوفي العب ويا الجولات ويا الناس. انا لا احب وحده ولا تحب واحد تحبني بدون القلب. تعال اقول شيء، انا بس ادخل اونس الناس واضحك، يعني شلون تقولين؟ ادخل باللايفات ابعركم واطلع. لا انت عندك قلب واحدة، انت شو تسوين؟ تريدين تصعدين ترند براسي بدون قلبي. تعال اقول لك وش تسوين انت؟ لا اي مو اقول لا. شوف اقول لك والله نفرين ببثك وصعد بثك الحمد لله. فانا طق بطق عشيلك. فاحنا نحبك. امك لما قالت هذا الشيء اقول لك جيبي امك. انت مو تقولي هيك، جيبي امك ايد احكي وياها كلمتين. يلا خلينا نشوف، ما تريدني لا كذب هاي شباب والله ما حد من يريدك، من تحبني يعني والله القرد تحبني انت واحد تريدك والله ما تريدني. يلا قلت لك اذا تريدني صدق هسه تحلف لي الله، تحلفني على القران، تقول لي اريدك حتى ابقى. ولا لازم تريديني انا وحميد، يعني ما يصير واحد. لا انت اذا تحبني حميد تحلف على سنة الله ورسوله، تعرف هذا الشيء. اذا تريدني حتى شنو انا منها، حتى لا يصير كذب والسوالف. طق بطق ما يعني. يلا قلت لك صح. شنو يعني؟ اقسمي قولي اقسم بالله العظيم رد وراي. شلون؟ كيف؟ شو؟ هسه انا افضل السالفة، لا تتكلم انت، قولي اقسم بالله العظيم قولي. احكي ويا حميد جاي يتكلم. يا ربي انتوا الاثنين ليش مو راضيين تفهمون؟ لا نفهم، انت مو تقولين احبك وما عندي وهذا ما قولي لنا شكو يعني. شوف انا ما قلت شيء. ماما ليش قالت لك ان هي محجوزة؟ اي شفتي محجوزة غير واحد، يعني غير واحد يحبك، يعني انا شد عني قوات، يعني اشد قرون حميد، اشد هيك قرون، اشد قرون، يعني شنو انا بين قوسين راح اشد هيك قرون اطلع منه، يعني شنو محجوزة غير واحد، وانا اجي اسوي يعني اعطي وياك محجوزة غير واحد حبيبتي. هسه انا شخص هاي محجوزة ويا غير واحد، انا الشكوى دوخل نفسي. يلا اسمعوني صح، ما حاب ادخل اني بغير شغلات. شفت بلا انا مو شيطان، هاشتاج بلا انا مو شيطان. يلا انا بخلص كلامي. كملي. قالت كذي لان ماما ما تحب اصلا السوالف اللي تصير، الترندات اللي تطلع في التيك توك. حلو؟ حلو. ايه يا كلام يكون صدق يا ما يطلع اساسا. حلو؟ يعني شلون؟ لعد امك ليش قالت هالشيء؟ غير عندها هالشيء قالت محجوزة لان هي تعرف انه بس كلام، فهمت؟ هي يوم بتشوف الشيء صدق هي خلاص بتقتنع. يعني هسه انت تقول okay حلو، افتهمت افتهمت عبود، افتهمت ان شاء الله افتهمنا. اي هذه رسائل مبطنه. والله حلوة. هسه انت كل حلوة، ايش علينا بالعلوم؟ انت عبارة عن حلوة ومو حلوة، شفته من عندك. دخل قول شتقول الصوت ايش بك؟ صح مو كل شيء وحده جمال تقول حلوة. لا والله كل شيء جمال. انا في ناس جميلين بس ما عندهم اخلاق. ها يعني شنو قصدك؟ يعني اني حميد تقصدني؟ لا. اني لا. آه. شوف شوف. يعني انت ما عندك اخلاق والله. والله مبين. يعني أنا ليش أقول قلتي هذا الكلام حتى مبين على يعني تسلكتي يعني شو؟ انا قاعده اقول يعني ان في ناس حلوين بس ما عندهم اخلاق، في ناس مو حلوين بس عندهم كل شيء، يعني عندهم اخلاق، عندهم كل شيء. يعني اني تقصدني لي؟ اي صح، مو حلو بس عندي لا، انا اخلاق. انت اذا تزوجت واحده عندها اخلاق وهي مو حلوه، ادري تبي ليش تحضن الاخلاق. هم صدق حجي حليمك، هم صدق. والله حميد هم حميد. التجميل ما يقصر يعني. هم حلو، هم صدق. هسه عوفي الاخلاق، هسه على صفحه احنا اخلاق ما اخلاق، ما شاء الله. ما العالم عنده كله اخلاق تعرف. يروح اللي شو اسمه، اللي عنده شو اسمه، اللي عنده اخلاق وما عنده جمال يروح يعدل عمره عادي، التجميل ما يقصر. حميد شلون ما افتهمت؟ يعني ما افتهمت. لا لا. كلمات. احنا ما نلعب بالخلق، اقول له. احنا ما نلعب بالخلقه، مال التجميل ما مع نلعب التجميل. بالخلقه، بس انت تقول انا شنو اسوي، احضن الاخلاق؟ خلاص تروح تسوي تجميل للبنت، يعني شو تسوي بعد؟ شفت حميد يعني شلون؟ بلا انا حبي، بلا انا لا اخلاق ولا جمال. منو اني؟ يعني شنو قصدك؟ كل اللي ما عنده. اني ما عندي حتى شو ذاك ما عنده. شنو عندي؟ شو تطلع تطلع؟ عن الدنيا، انت ما تطلع تختار كنت نفسك. تطلع حميد، اطلع اطلع من القرية، لا. والله انت عندك تطلع من لا صابونه، بس عباره روح من الصابونه مالك. يعني في انسان ينولد شو اسمه، يحدد هو شنو بيكون ولا يشكل نفسه. يعني شلون؟ صحيح. بل انا نايف يقول اذا ما ضبطوا لي بعد لا تجون يمي بدبي، والله هذا لا، شو اضبط لك؟ اختك ايش قد عمرها اختك؟ ممكن نسال على اختك لا. اكثر؟ لا، خواتي صغار انا. كذبت لعد. ايش قد عمرهم بقى والله؟ انت ايه؟ خواتي حتى اصغر مني. يعني ايش قد؟ بسنه بسنتين مو؟ واحدة عمرها 15 والثانية عمرها 18. اي 18 اريد، والله اريد 18. يعني انت ايش قد عمرك؟ انا هو اللي حميدة، يلا حميدة، اني واني كل شيء اني. والله مبين حميد اختها احلى من عندها اذا تجي بالواقع. اه، مريومه الي مريومه. يلا مريم وغزال، يلا تريدين حميد، اني اريد هاي اختك جزء عمرها هذه 18 سنه، ذيك احلى. والله ذيك شقرتي تلقاها. صغار. ليش؟ لا، انت مو صغار، انت تقولين صغار حتى شنو تسوي نفسك هذا تطلعين من هالسوالف، حتى شنو، حتى اريدك يعني الك. لا، ما له دخل، ما له دخل. يكتبوا لك لا تضوج يا شباب، ها لحقتوا احسكم. اي لحوا لحوا، جاي اشوف التعليق. ان شاء الله نمزح، ما اذا ما نمزح شفت من عندكم شباب، لازم هيك شوي نسوي. هنوده. نايف يقول اريد امها. اقول عاد خلاص. شو عندنا حبيبي؟ والله خلاص. عود نتفاهم على الخاص، ورب العزه لازم تاخذنا دبي، تاخذنا ام الحوت. ها هذا. وخليه ياكلك يا حميد، خلاص. الارجوا. بس ممكن نسوي لنا شويه تجميل، نسوي لنفسك شويه حلوه، نريد احنا بنشوفك احلى يعني. لا لا، انا ما العب بخلقه ربي. هاي شنو انت يوميا خبطات ومكياجات تخليني حلوه، تسوي نفسك شوي، تسوي نفسك. خلاص، الحين انا طالعه على طبيعتي. انا ليش احبها؟ لان طبيعي. ها حميد، طبيعيه هذه يعني كل مره مو هيك. والله طبيعيه مبينه، بل انا لا نفخ ولا قاص عمليه خشمها. ها يعني شلون؟ مو بصدق حميد، يعني حميد اول ما طبيعي. حميد يعني بين قوسين لما اروح يمها باكر عقب، يعني نقول ان شاء الله راح نروح دبي، يعني اذا استقبلها يعني هم هيك شكلها طبيعي لو هيك يعني تبقى؟ والله امص طبعا. غلط حميد، صدق ما يعرف يعني مخربط، ما يعرف يحكي هذا، بده عوفي حميد. والله انت يا حميد. هذا كل شيء. شوفي شوفي، هذا حميد دائما ويا العالم هو الفاضحني، يقول بنا انت مفضوحة، والله هو يفضحني، هو هاي يسوي الشغلات كلها، هو يسوي خرب علاقتنا انا وياك. لا لا، ما خرب. يعني يمكن الاهل الحين قاعدين في ال live قاعدين يتابعونا. مو يخرب المشي شوفه حميد، يقول يعني لا يعني يحبك، يعني حب كبير، يعني هيك قصدنا احنا. اللي يحب يحترم. ها حميد، لازم تحترم حميد، ما تحترم. رب العزه احترماني، بل انا ابوك ما احترمه. يلا okay، شفتي؟ شاطر. خلينا حميد نشوف الوضع، حميد بالازار، خلينا نشوف الوضع، شوف هم يطلع لنا بلكت فد شغلات منا منا. دورنا بنات، هذا شفته من مريومه، ترى مو حلوه. وقف وقف. لا، شنو قال؟ ما سمعته. السلام عليكم حبيبي، حياتي حبيبي كرار، شو اخبارك؟ والله على الله، انت شو اخبارك؟ والله الحمد لله. شنو وين السوق انت؟ وين رايح؟ وين طالع؟ رايح منطقة النخيل. يعني اخي انت رجال كبير وآية فاتح برنامج، شو تدور بالبرنامج؟ نعجت اختي الناجت. هاي شو له صوت والله بعرنا. يا بلانا بلانا، ايش رايك انا اطلع وبعد شوي يلا يلا ارجع؟ حبيبي، فتوى القبش. باي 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 حميد، والله يمكن بعرنا، شفتها بعرنا والله. هذا حميد رجال كبير ويشتغل وما يدري، شفتها. مفضوحين. والله مفضوحين. حميد لو شوفه، شفتها بالغلط بالغلط، شلون شفتها؟ يمكن بعرف تطلع، شفتها مو هي ما شفتها العالم يقول بلا انت بس تبع. يعني هو رجال تعبان، يعني يعني حميد. وين رايح؟ شو تريد من عوفه؟ لا حميد، المشكلة مو شفت حميد، المشكلة حميد تقولون بلانا بس هو الوحيد يبعر، ترى اكثر العالم انقص من عندي بعرات. شفت ايش قال؟ انت تفهموا، فانا شوية موطي. الله يشهد. حميد رجال عجوز يسوق سيارة ما يدري ايش ماكو وقف. هلا. هلو، السلام عليكم. وعليكم السلام، أنت dog لو لا؟ dog شنو؟ كلب اني؟ يعني شنو قصدك؟ أنت بلانا؟ اي بلانا اني، شو اخبارك؟ لا، شلونك؟ والله الحمد لله، انت شلونك يا عمري؟ من شو اسمك انت؟ الحمد لله، شلونك؟ والله الحمد لله، من وين انت؟ أنا وجهك، أنا من العراق. حياتي هاي وجهي. يا بلانا. يا عمري، حياتي، بدور قلبك. تحبيني انت؟ أنا عراقية. على راسي والله، فدوى قلبك. إيه ندري، اقول شو تحبيني؟ تحبيني يعني من فانزاتي انت؟ والله.